مانيش ندير في، اني ندير بال micro sans kit. راكمش تسمعوا فيا؟ راكم تسمعوا ولا non؟ Si si، رانا Oui، رانا نسمعوا. ها donc علاه قلت لكم 5 mois؟ Donc نقول لكم علاه قلت لكم 5 mois، علاه قلت لكم تصلح في 5 mois، علاه؟ Parce que après l'expérience تاعي، دوك نريزيمي لكم l'examen تاع l'examen ماشي هو. Donc دكتور محمد برك راهم يدخلوا عندك، راك تاكسيبتي الهيتا. دكتور محمد، راك تسمع فيا؟ Je sais pas est-ce que يسمع ولا non. رامي يجيوك، راك تاكسيبتي فم، normal، ça marche. Très bien. Donc, اللي قالت لي valable pour résidanat Oran، pas à 100%، بصح تقدري bien sûr تلقاي des conseils يفيدوك. Donc pourquoi 5 mois؟ Parce que شوفوا، résidanat لازم toujours نشوفوا الحوايج positives فيها. Résidanat ماهمش des questions de synthèse تاع لازم تقرا ال cours كامل ويجي يقول لك ديروا لي de A à Z، ماهيش هكاك. Donc après l'expérience تاعي، ها هي résidanat وش هي. عندنا 3 épreuves: biologie، médico-chirurgicale و les dossiers cliniques. Donc pour ال biologie راهم عندكم راح يكونوا deux types: soit des questions répétées à 100%، يجيبوهم copier-coller من les questions تاع l'externat الاولين، و surtout la majorité كانوا السنه ولا العام اللي فات، بزاف عاودوا بزاف des questions. Deuxième des choses، راح يكونوا des questions copier-coller من diapo تاع l'externat، من diapo d'externat، من les cours d'externat تاعهم. Donc ال biologie vraiment اللي راكم تشوفوا فيها صعيبه، مهما كانت الصعوبه تاعها باه تقراوها et tout، في la fin راح يكونوا des questions répétées et des questions copier-coller من diapo. هذا هو ال limite تاعكم، معناها vraiment تقراو تعاودوا les questions، شغل كي تقراو تشوفوا les questions توليو même les types تاع les questions على بالكم الحاجه اللي peut-être يجيبوا عليها واللي ما يجيبوش عليها. Donc vraiment راح تهزوا هذوك les informations وتقدروا تجاوبوا normal. En plus de ça، ال biologie راني كنت toujours ندير des mythes، مانيش راح نحكي عليها بزاف parce que كنت toujours ندير des mythes في chaque module تاع biologie، وما زلت ندير ان شاء الله des mythes تاع على ال biologie، كل module فيها كيفاه نقراوه، les astuces تاعو، les schémas اللي كنت نديرهم et tout. ان شاء الله نقدروا نحطوهم كامل sur Telegram. Donc ال biologie c'est bon، des questions répétées et des questions copier-coller. راح ال challenge الوحيد اللي كي راح يكون قدامكم هما تميموريزيو، هذا واش راح يكون عندكم. Deuxième des choses، l'épreuve médico-chirurgicale. دقيقه برك. على بالك راهم les amis يقولوا لي كي ما قدرناش ندخلوا، donc نكوبي لهم le lien تاع دكتور محمد. Très bien. Deuxième épreuve هي ال médico-chirurgicale. ال médico-chirurgicale اول حاجه انا هذه هي اللي كانت تجيني صامته. علاه؟ Première des choses، يجيبوا ال détail، يجيبوا حتى في ال biologie الثاني يجيبوا ال détail، بصح biologie شغل en général تلقاو ماني قلت لكم بزاف répété. هنا يجيبوا ال détail بصح en général يكونوا ماهمش معاودين. هذه الاولى، هذه هي l'inconvénient الاولى. Deuxième des choses، يجيبوا les cours اللي شفتو حنايا نقراوهم، شو كي نقراو les cours هذوك اللي كنا نيليمينيوهم l'externat ولا نيليمينيوهم vraiment éliminer، هذوك les cours يجيبوه، هذوك les cours يجيبوهم. Donc ال médico-chirurgicale كانت هي l'épreuve ستونت عندي، بصح الحاجه المليحه فيها ال médico-chirurgicale c'est vraiment تقدروا تجاوبوها بال culture تاعكم، معناها. Biologie ما قريتش ما تجاوبش، بصح هنا تقدر t'éliminer وتقدر تجاوب normal. Donc ال médico-chirurgical، بغيت برك نقول لكم بلي راهم يجيبوا ال détail ويجيبوا les cours كامل، ما كانش des cours t'éliminer وهم، ويجيبوا ال détail. Donc ال détail كيفاه راح تهزو هذاك ال détail؟ C'est surtout كي يديروا les questions avant les cours. شتو كي تقراو قبل ال cours، راني toujours نقولها لهم، نقولها لكم هذه، شو كي تقراو ال cours avant les questions راكم ماكمش راح تميموريزيو les détails هذوك، parce que علاه؟ شغل راكم تخدموا بال mémoire هذيك à court terme، تفرغوها، c'est bon. بصح شتو كي تروحوا ديروا les questions تغلطوا فيها، هذوك les détails هذوك راح تهزوهم. انا هذه هي l'astuce اللي درتها لل détail هذاك تاع ال médico-chirurgical اللي ما نقدرش نهزو، des questions avant le cours، ومن بعد كي نكمل les questions نعاود ندير lecture كامل ال cours كامل، c'est bon، نكون هزيتو presque à 90%، نكون هزيت ال cours في راسي. Donc عندكم يجيبوا ال détail، يجيبوا les cours كامل. شتو par exemple، ما على باليش، في 2021 جابوا des cours تاع les algies pelviennes، جابوا بزاف حوايج détail. En général انا les cours هذوك كي نقرا ما نشوف ما نقراهمش اصلا. Donc عندكم الثاني parfois يعاودوا من les questions d'externat، pardon، les questions d'externat. انا surtout j'ai remarqué في ال neuro c'est copier-coller، soit 2021 ولا عامنا حنا. شتو les questions هذوك اللي كانوا في neuro ولا les sujets d'externat الاخرين يجيبوهم copier-coller في ال résidanat. هذه الاولى. و j'ai remarqué ثاني بلي في ال sujet تاع 2021 كانوا ال sujet اللي داروه لهم العام الاخر، شغل les sujets هذوك تاع l'externat العام الاخر، جابوا لهم منهم je sais pas 3 ولا 4 questions، l'essentiel جابوا منهم. ثاني تاع sixième année en général ثاني يعاودوا منهم تاع épidémio، enfin داروها لنا حنا في ال biologie، épidémio يعاودوها بزاف، médecine du travail، l'essentiel ثاني تاع biologie يعاودوا منها. Donc l'épreuve médico-chirurgicale هذه هي la méthode تاعها. Et puis les dossiers cliniques، les dossiers cliniques هذه هي الحاجه اللي شغل مرقه بزاف عند في Alger، شغل حاجه spéciale عندهم. بصح enfin هذه هي اللي بغيت vraiment شغل نعطيكم les astuces تاعها، parce que بزاف تبان لهم dossier clinique ça veut dire تقرا ال cours bien وترجع فيه hyper spécialiste. Enfin parfois صح يجيبوا ال détail، بصح باه ت maîtriser، باه تدي les notes في ال dossier clinique، c'est pas le cours يكون في la tête، c'est pas هذه طول. Parce que علاه؟ تلقاو اخرين يقول لك قريت ودرت وكلش وما قدرتش نجاوب، تلقاو واحد اخر يقول لك انا السلام عليكم. Pardon, pardon، oui. انا اللي partagé ت le lien برك، شتي كاين problème de son كي ن partager مع ميكرو ما يلحقهمش le son. Donc راني جربت واحد autre solution، درت PC و mobile. راني ما قدرتش ندخل معاك بال PC، donc le son راهم يسمعوا دركا، le diapo ما كانش. حاولي تعاودي لهم برك parce que راهم يبداو يسمعوا فيك. نعاود ن partager؟ اه، عاودي واش l'explication برك، partage مش حيبان لهم. Donc حيسمعوك. شتي دخلت معاك بالموبيل، انا بالتليفون، كي partagé ت لهم l'écran ما يسمعوكش، le son ما يسمعوكش. Donc عاود حليت بال PC. نعم. شغل le son ما يخرجش. Non، انا دخلت معاك انا بالموبيل، مانيش بال PC. شتي درك عاود حليت بال PC. إيه، عاود حليت بال PC، ما نقدرش ندخل معاك parce que le nombre limité عندك. Donc دوكا يسمعوك برك بصح ما يشوفوش les diapos. OK، قلنا L'explication. نعاودو l'explication. قلت لكم علاه 5 mois، parce que enfin c'est bon، راه حبس ال partage، ما يتعاودش. دوك قلت لكم pourquoi 5 mois، parce que علاه؟ Parce que enfin résidanat عندها شغل des secrets، pas vraiment هذوك les questions راح يجيو des questions de synthèse اللي يقول لكم عطيني ال cours de A à Z. معناها ب l'intelligence vraiment تقدروا تجيبوا les notes هذوك تاعكم. Donc قلنا ال biologie عندنا trois épreuves: biologie, médico-chirurgicale et dossier clinique. Biologie, ce sont des questions surtout répétées. Des questions répétées ولا des questions copier-coller من ديال. معناها ال biologie التحدي الوحيد اللي راح يكون قدامكم. كيفاه تميموريزيو هذوك les informations. ما عندكمش حاجة واحدة اخرى معناها شتو ما تقدروش تجاوبوها في résidanat، تروحوا تلقاوها copier-coller في ال poly تاعكم ولا تلقاوها في les questions اللي فاتوا. معناها التحدي اللي قدامكم في ال biologie كيفاه تشفاو عليها، ما كانش autre chose. قلت لكم ال biologie مانيش راح نحكي عليها بزاف parce que اني à chaque fois ندير des meets ونشرح كل module كيفاه يتقرا، les astuces، les schémas اللي راني ندير فيهم à chaque fois ندير لكم. donc شوفوا برك les meets اللي فاتوا تفهموا chaque module كيفاه يتقرا. Donc pour l'épreuve médico-chirurgicale قلنا surtout يجيبوا ال détail، يجيبوا ال détail بزاف. انا هذه هي اللي كنت ما نشتيهاش، بصح enfin هي حتبقى خير من ال biologie. علاه؟ Parce que l'épreuve médico-chirurgicale même si ما قريتش تقدروا تريزونيو، عندنا culture quand même، culture médicale. بصح biologie ما كانش، ما قريتهاش ما تقدرش تجاوب. Donc médico-chirurgicale تقدر تريزوني وتجاوبوا هذيك ال question، هذاك le choix هذاك تجيبوه صح. Donc يجيبوا c'est vrai détail. هذه c'est l'intérêt انكم ديروا les questions avant le cours باه vraiment هاد الحاجة تولي ما عندكمش مشكل معاها. ديروا les questions avant les cours. هذه la méthode de révision finale اللي درتها vraiment pour mémoriser les questions avant les cours. Deuxième des choses ثاني في ال médico-chirurgical راهم يجيبوا les cours كامل شتو، surtout درك 120 questions يروحوا يخيروا les cours هذوك اللي حنا ما نقراوهمش، vraiment يخيروا les cours هذوك اللي ما، surtout عام 2021 حنايا plus ou moins يخيروا les cours اللي حنا ما نقراوهمش. Donc حنايا كيفاه نديروا الحاجة هذه نلقاو solution؟ نيسيو من نيليمينيو حتى cours le maximum. يعني même si اضطريتوا انكم تيليمينيو des cours هكا ما قريتوهمش، بصح le maximum نديروهم. يعني شو هذاك le programme تاع l'externat بلي TD كنت كلش نديرو. Donc et puis قلت لكم في les questions d'externat كاين quelques modules يعاودوا في l'épreuve médico-chirurgicale. J'ai remarqué باللي في ال neuro 100% 2021 2022 حنايا عامنا و même عوام قبل يجيبوا des questions répétées، تكوشيوها direct تلمو حليتوها وعاودتوها. في ال traumato j'ai remarqué بلي داروا لهم كيما ال biologie، شغل les sujets الاخرين جابوا لهم منهم 3 à 4 questions جابوهم copier-coller، معناها اللي les sujets الاخرين كان يقدر يجاوبهم tellement répétés. Donc c'est ça في l'épreuve médico-chirurgicale. هادو des statistiques تاع expérience تاع حليت les sujets كومباريت ب les cours et tout. Et puis les dossiers cliniques قلت لكم هذه هي شغل الحاجة اللي شوية صعيبة في résidanat Alger، et enfin نقدروا نلقاو لها solution. ركزوا معايا مليح في les dossiers cliniques. Les dossiers cliniques تلقاوهم phobie تاع بزاف des personnes. علاه؟ Parce que enfin les dossiers cliniques يقول لك انا نقرا ال cours، شغل ال cours ما عندوش problème انه نساه، مش vraiment ال problème. Par exemple هنا l'épreuve médico-chirurgicale ولا biologie يقول لك نسيت هذيك l'information، بصح هنا ماهوش vraiment راح يكون نسى هذيك l'information. Le problème تاعها les dossiers cliniques هو le raisonnement. معناها vraiment لو كان يكون عندكم ال cours تاعكم هنايا حداكم و le dossier هنا وتكون ال raisonnement تاعكم ماهوش مليح، ما ديفلوبيتوش ال raisonnement تاعكم، ما تقدروش ديو bonne note فيها. Alors que لو كان تكونوا عندكم des informations هكا قيس قيس وتكونوا ديفلوبيتو ال raisonnement تاعكم، vraiment راح تديو une bonne note. Les dossiers cliniques ما كومش راح تلقاوهم copier-coller des cours، راح يجيبوهم شغل vraiment شغل يتستيو بيهم plus l'intelligence تاعكم. Donc les dossiers cliniques c'est surtout le raisonnement، le raisonnement كيفاه ديفلوبيو le raisonnement تاعكم تخمو. انا قلت لكم toujours ننصح هذوك اللي مالفين يسويفيو معايا et tout، ننصحهم بال les dossiers cliniques تاع la France هذوك اللي عجبوني بزاف. À chaque fois نحكي لكم عليهم وحطيتهم plusieurs fois في تيليجرام، نزيد نحطهم لكم ان شاء الله، فكروني نزيد نحطوهم لكم. هذوك les dossiers cliniques c'est vrai niveau طالع، بصح vraiment ال raisonnement تاعكم يرجع top tellement ça y est توليو تخمو بلانات وتخليو تخمو vraiment تخمو، مش ما تستناوش انهم تكون copier-coller من ال poly تاعكم. Et puis ثاني deuxième chose في les dossiers cliniques اللي لازم vraiment تفيقوا لها هي حكاية les mots clés. Les mots clés شتو كيما نقولوا فهم السؤال نصف الجواب. معناها شتو كي تقراو ال question هذيك في les dossiers cliniques تعلموا هكا، soit تخدموا ب siamois ولا Quizy ولا تخدموا ب des polys. شتو les mots clés، les mots clés تلونوهم. علاه؟ هذوك les mots clés هما اللي راح يجيبوك la réponse. كي تفهم ال mot clé هذاك هو اللي راح يخليك تعرف واش تكوشي. ما تفهمش ال mot clé هذاك vraiment هكا d'une manière précise، ماكش راح تجاوب. كيفاه les mots clés هادو؟ انا franchement بكري كنت ناقصه بزاف les dossiers cliniques وفي les cas cliniques. Et puis واش درت؟ درت notebook، كنت à chaque fois نتعلم mot clé جديدة يحطوها في les dossiers cliniques كنت نكتبها ونشوف ونحط vraiment واش راهم يطلبوا منها. نعطيكم exemple، حنا في السنة داروا لنا cas clinique صغيرة على la fertilité. عام ال résidanat تاعنا دار لك، قال لك quelle est la première étape à faire. Donc شغل عطالك واش عندهم les malades et tout، وقال لك واش هي la première étape à faire. قال لك examen clinique complet، ومن بعد دار لك échographie، عطالك des examens complémentaires، وعطاك des examens cliniques. Donc vraiment شتو، انا franchement نشفى جاوبتها. La première étape هي juste la première étape، معناها واش حندير؟ اول حاجة نروح ندير examen clinique لل malade. واحد اخر ولا je pense même في ال quiz ولا واحد اخر واش فهمها la première étape؟ يفهمها هي l'examen de première intention، يروح شغل يدير l'examen clinique ويزيد معاه échographie ويزيد spermogramme، شغل يزيد الحوايج اللي نديروهم en première intention كامل. معناها l'information هذيك راهي في راسنا كامل، بصح vraiment كي ما تكونوش هكا دقوا في هذوك les phrases ماكمش راح تجيبوا. Vraiment هذا هو le problème اللي يصرى les étudiants. Les étudiants يخرجوا على بالهم بلي خدموا normal، خدموا في les cas cliniques، alors من بعد يتشوكاو. هذا هو le problème. شتو les mots clés هذوك، à chaque fois تحلو cas clinique لونوهم، ديروا notebook، خرجوه la première étape. معناها par exemple يحوس après ما تشوفوا شغل des solutions تاع les cas cliniques وتشوفوا surtout les explications تاع ولا quiz. Donc première étape، شتو جاوب هكا plusieurs fois. Donc première étape، juste نحبس عند ال clinique نكتبها هكا remarque en première intention. Par exemple يقول لك quel est l'examen pour étayer le diagnostic؟ Étayer معناها ما نحوش نكونفيرميه، باه نزيد نعرف برك حوايج اخرين، ندير FNS، ندير هكا pour confirmer. هادو des exemples simples. شتو كنت دايرة liste تاع je sais pas تاع 40 ولا 50 mots clés، كنت خرجتهم من les cas cliniques هادو، و vraiment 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 عاونوني بزاف. شتو رجعت نقرا سؤال، شتو كي ال maths، كي كنا بكري نديرو هكا في النهاية نعرفو كلشي، على بالنا واش راح يجي من بعد. هكاك يرجعوا لكم les dossiers cliniques كي ال maths، تلونوا على بالكم ال limites، على بالكم كلش. كنت نلون les mots clés تاعي et puis vraiment كنت à 90% على بالي واش راح ندير، خير من بكري اللي كنت نجاوب في الزهر. Donc surtout نعطيكم ال conseil هذا تاع ال notebook، تاع ديروا les mots clés، تعودوا رواحكم vraiment باه تفهموا. هذه الاولى. وقلت لكم les dossiers cliniques surtout par exemple كيما par exemple قلت لكم تاع حكاية les mots clés، لو كان نشوفوا ال dossier clinique تاع 2021، هذاك ال cancer تاع l'ovaire اللي جابوه لهم صعيب بزاف والله. تحطوا ال cours من هنا وهو من هنا، soit الكابي soit ميناصر اي حاجه، vraiment ما تقدروش تحلوه، parce que en fait تولي شغل تلاعب بالكلمات. À chaque fois تفهموا هذوك les mots هذوك تجاوبوا. زي en fait جاني difficile هذاك le dossier clinique. اصلا بلاصاوهم ب les dossiers cliniques هذاك العام. بصح قلت لكم vraiment c'est pas une question تاع ال cours اللي راهم خايفين ويقول لك انا راني ما لحقتش وكلش. راهي c'est pas vraiment une question تاع انك تقرا ال cours وتحشيه في راسك، قد ما question تاع développer ال raisonnement تاعك، واللي ما تحتاجش vraiment cours كيما انك تهز les cours كامل. Donc le raisonnement، كي نحكي لكم على le raisonnement، شتو تخيلوا كيما par exemple نشوفها question ال cas clinique هذيك اللي داروها لنا، داروا لنا clinique ophtalmo، يعطيك يقول لك عنده diplopie binoculaire، ومن بعد يعطيك quel est l'examen اللي ما تسسبكتيهش. عطاك نشفى diabète، عطاك HT، عطاك هكا حوايج de système، et puis هو عطالك diplopie binoculaire، et puis عطاك je pense myopie ولا حاجة اللي حتكون monoculaire. Donc انت logiquement كي تبقى تخمم شغل l'idée هذه انا ما قريتهاش ophtalmo cours، اللي يقول لك diplopie monoculaire ها هي، diplopie binoculaire ها هي، ما قريتش cours كيما هكا. بصح vraiment نشوف العامل المشترك بيناتهم، et ben راح تلقاو هذيك وحدها، هذيك برك اللي راح تكون localisée في l'œil، donc نيليميني هذيك tout simplement. هذا هو le raisonnement. ماكمش محتاجين vraiment تشوفوا ال cours copier-coller ولا تشوفوا cours هكا داير لك les étiologies تاع ال diplopie باه تجاوبوها من بعد. Donc هذا هو اللي راني نقول لكم raisonnement. Par exemple يقول لك يعطيك une maladie هكا ويقول لك واش هما les diagnostics à suspecter ويعطيهم لك وانت قريت شغل قريت ال cours. Par exemple مثلا غير tumeur de la vessie يقول لك par exemple aspect radiologique يقول لك لقينا image calcifiée انت قريت غير lithiase من بعد يزيد لك autre cause يعطيك par exemple tumeur calcifiée يعطيك بزاف حوايج يبان انت تعرف l'anato تاعك بلي الحوايج هادو كامل جايين في ال région هادوك ماكش محتاج cours يقول لك بلي alors هنا بلي هام اللي يعطيوك tumeur calcifiée اللي راهم يعطيوهم لك هادو هما ويعطيوهم لك c'est non تبقى تخمم ب l'anato. Donc ال raisonnement vraiment تخمم توليو تخمو هذا هو توليو تخمو est-ce que هذه الحاجه تصلح ولا non. Je sais pas اذا راكم فاهميني بصح راني قلت لكم à chaque fois ديروا les dossiers cliniques soit تاع ال résidanat ديروهم كامل وتزيدوا ديروا تاع la France surtout هذوك هايلين niveau عالي طول شغل اذا درتو هذوك je pense اي clinique راح تجيكم. Bien sûr ال but ماكمش تميتريزيهم parce que هذوك صعاب l'essentiel تتعلموا منهم surtout هذوك اللي يديروا لكم l'explication مش juste يجاوبوا لكم sans explication هذوك اللي يعطوكم explication في la réponse même micro تعلموا تجاوبوا. قال لك او ما يكفيش الوقت نديرو كامل. Donc je vais نعطيك ال méthode de travail parce que انا خدمت هكا انا pour moi ما كانش. Donc, c'est quoi ال méthode de travail? Donc, la biologie, j'ai déjà parlé de ça. J'ai déjà parlé de ça. هذه surtout هذه اللي راهي تقول لك ما كانش ما يكفيكش الوقت باه ديري هاك. شوفي ال méthode de travail دوك في 5 mois. Méthode de travail دوك الطبيبه ماهيش راح تكون انك تروحي ديري couche les cours تاعك et puis تستناي معوله ديري لهم deuxième couche ومستحيل دوك بلا ال méthode هذه franchement ماهوش راح يكفيكم vraiment الوقت. Donc لازم نلقاو solution اللي تكون efficace, rapide. ال méthode de travail اللي راح تكون parce que انا قلت لكم préparation 7 mois au final درت révision très rapide في 2 mois. Surtout راح نعطيكم ال méthode هذيك parce que شغل راكم في limités في le temps اكثر مني. Et puis ما تنساوش surtout انا الناس اللي راهم يعاودوا في ال résidanat ولا اللي راهم في cursus Alger هادو كامل des avantages عليك ليكم يعني شغل profitez من هاد les avantages parce que انا كنت cursus باتنة mais aucune idée على ال programme تاعكم. Donc ال méthode de travail كيفاه راح تكون هادي pour ال clinique parce que ال biologie j'ai déjà parlé في les mythes مانيش راح نحكي على ال biologie. اسيستيو les mythes وهزوا ال méthode تاع travail في ال biologie. Donc ال méthode de travail في ال clinique واش يكون راح تخدموا ب deux méthodes, travail individuel و travail en groupe. Je sais بلي عباد بزاف راح يقولوا لي حنا ما نشتيوش ال groupe نشتيو نخدموا وحدنا et tout بصح دوك نقول لكم les avantages et puis à vous de décider, surtout مادام ما بديتوش وتحوسوا تديوها في 5 mois, c'est à vous de décider. Donc parce que انا vraiment اللي سوفاني هو ال groupe لو كان مش ال groupe انا classée 3000 ولا. Donc كيف راح تخدموا travail individuel et travail en groupe. Travail individuel في ال clinique كيفاه راح يكون surtout d'une manière inverse. واش معناها d'une manière inverse? Les cas cliniques ديروا les cas cliniques et puis les questions ولا les questions et puis تروحوا تطلعوا على ال cours. كيفاه ديروا ال cours تاعكم جايبينو la source تاعكم جايبينها قدامكم ديروا الساعه les questions على بالكم les idées اللي يجيبوا عليهم حوايج شافينهم من l'externat حوايج هكا et puis تروحوا تفيكسيهم في ال cours. Sinon تقدروا تقراو juste les titres تاع ال cours تبداو les questions ما تقراوش ال détail في ال cours parce que هكاكم راح تكونوا جاوبتوا من ال mémoire à court terme وانا هذه اللي مش حبتها حبتكم شغل تحاولوا راسكم يجاوب بلا ما على بالو بال cours واش فيه parce que هكا راح تصرا لكم نهار résidanat راسكم يخمم. Donc d'une manière inverse كيفاه تجيبو cas clinique, par exemple cas clinique على IDM normal هذا ال malade واش عنده من بعد يقول لك l'ECG alors تميموريزي واش فيه l'ECG et puis يقول لك par exemple c'est quoi l'examen à demander, puis les complications essentielles تهزو ainsi de suite هكا تهزو normal طول كونوا هزيتو c'est bon. عباكم شفتوا ال méthode هذه واش راح تخليكم شغل نتوما عندكم malade تريتيتي وشغل عندكم expérience sans polycope parce que ال polycope c'est difficile à mémoriser. شفتوا ال méthode هذيك vraiment اللي راهم يقول لك 5 mois n'est pas suffisante راهم يحكيو على ال méthode هذيك تاع دير couche وتزيد couche وتزيد couche وتزيد couche et puis باه تميموريزي هذيك c'est ça prend beaucoup, franchement ما تدي لكم مش غير ما تكملوش première couche ما تكملوش نصها. Donc. Donc ال méthode هذه c'est rapide. وانا ال méthode هذه franchement درتها مع les modules اللي نسيتهم، vraiment نسيتهم طول، كنت ننساهم grave، كيما ال neuro، كيما par exemple ال traumato، ما لقيتلهمش vraiment solution. ندخلهم من يخرجوا لي من نعيا نهزهم الاولين. ودرتها ثاني مع les modules اللي ما درتهمش، par exemple l'ophtalmo. حنا جانا dossier clinique عليها، انا درتها بال méthode هذه، درت هذه dossier clinique تاع la France. À chaque fois نهز par exemple dossier clinique على les complications تاع les maladies، l'essentiel à chaque fois كنت نهز cours، مره glaucome، مره، كل مره نهز cours في les dossiers cliniques تاع فرنسا هذوك ونديرهم من هذوك les dossiers، puis نروح نطلع ال cours ونكون هزيت l'essentiel فيه. شغل تولي عندي هازه l'essentiel خير من مانيش هازه l'essentiel وهازاتو d'une manière efficace. Donc تقراو d'une manière inverse. اني قلت لكم ما كنتش دوك راح تبداو ديروا les couches هكا وتستناو تعاودوا وتعاودوا، c'est pas efficace du tout. Donc تقراو d'une manière inverse، essayez كيفاه تولفوا روحكم ديروها. Normal هزوا les questions ماكم فاهمين فيها والو، et puis كي تهزوهم مش تهزوهم هكا تاع تستناو وقتاه تهزوا ال poly، non، حاولوا تركزوا، حاولوا تعاودوا ال question، تعاودوها، تخموا très bien فيها à peu près كيفاه ممكن تجاوبوا ال question هذيك نهار l'examen وانت ما تعرف والو عليها. Et puis tellement غلطت فيها ولا raisonn يت فيها صحيح، روح ال poly تاعك mémoriser ها، c'est bon، c'est fixé، خلاص. Donc هاد ال méthode راح دير لك une stimulation max. شغل هذه هي la meilleure méthode باه دير لك stimulation، parce que vraiment الخطا يعلم الصواب، تغلط في حاجه ماكش راح تنساها. هذه الاولى. Toujours راني نوصي فيكم على les dossiers résidanat plus les dossiers تاع فرنسا هذوك اللي قلت لكم عليها. Donc les cas cliniques راح ديروهم من فم، les cas cliniques راح ديروهم من فم. S'il vous plaît، اللي راهم ي poser و لي des questions، راكم شغل راني perturbée، خليوني نكمل la présentation et puis نديرو les questions في la fin. Donc راح نديرو d'une manière inverse هذه، surtout راني قلت لكم travail individuel في ال clinique هكا راح يكون، et puis travail في ال groupe. انا déjà بديت sur انستغرام، راني à chaque fois ان شاء الله نحاول نحط لكم story، et puis à chaque fois راني ندير في des groupes. درت le groupe 1 برك parce que j'étais pas libre، درت فرد groupe، puis ندير chaque groupe ندير فيه 5 personnes، وهذوك les personnes ندير معاهم l'appel الاولى برك sur تيليجرام، نعت لهم la méthode de travail et puis يكملوا وحدهم، راهم يخدموا وحدهم. انا قلت لهم ديروا sur جوجل ميت، هما عجبتهم، كانوا plus à l'aise par يديروا des mémos vocaux، donc راهم à l'aise، normal راهم يخدموا مع بعضهم. نخير les groupes نديرهم بال cursus ونديرهم ب les régions باه يعاونوا بعضاهم. Toujours je préfère ندير واحد من Alger فيهم يكون على بالو شغل على بالو ب le programme et tout باه يعاونهم. وندير بال cursus، علاه؟ Parce que vraiment لازم في ال groupe اللي نديرو يكونوا au moins زوج ال cursus تاعهم مليح، c'est ma condition، لازم، parce que حنايا enfin كنا 3 ال cursus تاعنا، enfin كنا presque ال groupe تاعنا كان مليح، بصح l'essentiel كنا كاين اللي فينا ال cursus تاعهم مليح وعاوننا الاخرين. Donc c'est ça، ال cursus نخدم بال cursus. Je sais pas، je sais بلي c'est pas toujours efficace، بصح je préfère ندير هكا des groupes اخرين يعاونوا اخرين خير ما نديرهم كامل par exemple قويين ولا كامل faibles. Donc هكا je travaille، à chaque fois je vais créer des groupes. Donc les groupes هادو وشي هما؟ شوفوا، vraiment انا هذه هي الحاجه اللي عاونتني. شكون اللي راهي مشات ال micro؟ S'il vous plaît تحبس. Donc c'est quoi le groupe؟ شكون تعاود لي؟ شكون اللي راه مشى الميكرو؟ نهاد، s'il vous plaît حبسي الميكرو تاعك. Donc c'est quoi هذاك le travail en groupe هذاك؟ Vraiment انا بلا هذا ال groupe ما كنت nulle، كنت out على programme Alger avant 7 mois. شغل après بدينا même pas 2 jours ولا 3 jours avant العيد الكبير، et puis كملنا juste après العيد. كنا نخدمو chaque jour، chaque jour، vraiment chaque jour، حبسنا غير les 2 jours تاع العيد. Chaque jour كنا نديرو 2 heures à 2 heures et demie، ça dépend، وكانوا des séances de discussion، de questions. علاه تحتاجوهم surtout في les 5 mois هادو؟ شوفوا، parce que هما la solution الوحيده تاعكم باه ديروا des répétitions، باه ديروا plusieurs couches. Parce que انا personnellement كانت عندي اول حاجه كانت عندي phobie من les répétitions. علاه عندي phobie؟ Personnellement même في l'externat عندي phobie اني نعاود cours. Jamais في حياتي هزيت cours وعاودته قبل شغل السمانه الاخرى تاع l'examen ولا اليومين الاخرين تاع l'examen. Cours درتو، c'est bon. و résidanat اذا رحتوا تفرتكوا شغل ما درتوا والو بمعنى الكلمه. Donc ال groupe هذاك واش يعطيكم occasion؟ شتو هذاك ال groupe راح يعطيكم occasion ديروا ال module 4 couches وديروا surtout les informations les plus importantes، الحوايج les plus importantes. الحوايج secondaires ما تعاودوش تطلعوا عليهم، ما يهمكمش. معناها les idées اللي يجيو في les questions ويجيو طلعوا عليهم plus de 4 fois، plus de 5 fois، plus de 6 fois، على حساب l'importance اللي راهم يجيبوا فيها. Vraiment هذه هي l'occasion الوحيده تاعكم باه ديروا هاد les discussions، باه ديروا هاد les couches. Donc 2 heures ولا 2 heures et demie هادوك اللي تخليهم، خليهم sacrés، نساوهم من الساعات تاعكم، عادي ديروهم. حنا كنا نديروها العشيه après صلاه العصر، من بعد نكملوا presque مع المغرب 2 heures، واحد يبارطا كيما هكايا، بعد واحد يبارطاجي لنا l'écran، نديرو les questions تاع l'externat ونزيدو نكملو بلي كي نديرو الحاجه clinique، نديرو toujours dossier ولا زوج clinique في la fin. وفي la fin même كي اكتشفنا les dossiers cliniques تاع la France، même pas le mois الاخر كنا نديرو ثاني des dossiers cliniques تاع la France. Donc vraiment جمعت 5 mois واللي يشتيو يخدموا وحدهم. انا personnellement كنت نخدم وحدي، بصح دوك ماهيش باه تقولوا انا نشتي نخدم وحدي وتشتي تخدموا وحدكم. خلاص ديروا année préparatoire. لازم تصوفيو روحكم، تصوفيو روحكم بال groupe. Franchement لازم. شوفوا انا les groupes اللي راني نكريي فيهم، اني نشترط عليهم انهم يكونوا يخدموا، يبارطاجيو، parce que و même اللي ما يبارطاجيش ولا يجي يحكي مع اللي شغل شاف ال groupe تاعو هذاك خامد ماهوش يبارطاجي tout، يجي يقول لي في ال privé، normal نحيه نحطو في d'autres groupes، ما عنديش مشكل، normal، parce que انا اللي ما يبارطاجيش normal يقول لي يقرا وحدو دبر راسو. Donc كنا حنا ال groupe تاعنا بارطاجيو le maximum. Imaginez انا كنت قاريه quelques modules et puis من هذا قاري بزاف حوايج، نهز les informations اللي عنده، puis نتعلم كيف راهو يقرا، نزيد نروح للحاجه هذيك. شتو après هذيك séance كنت hyper motivée، نروح في ساعتين برك après séance نعاود الحاجه هذيك ولا نقراها من جديد، نولي كيما هو في الحاجه هذيك، et puis la prochaine fois هو يولي كيما انا في الحاجات اللي نعرفها. Imaginez ال quantité de partage كيفاه تعلمنا مع بعضنا. انا ال clinique و les dossiers cliniques تعلمتهم منهم. Donc imaginez ال quantité تاع les informations اللي كنا نهزوها على بعضنا، les quantités تاع شغل l'échange اللي كان بيناتنا. Vraiment هذه هي الحاجه اللي راح تصوب لكم. Et puis les répétitions، انا personnellement يجي يقول لي quel est le nombre des couches، ما نقدرش نقولو، parce que علاه؟ درت la première couche، كنت ندير la première couche et puis حتى la révision finale، le reste كان des discussions في ال groupe. كنت نحط les sources تاعي، نشوف les questions، حاجه نسيتها نميموريزيها فم معاهم rapidement، ال présentation تاعهم من هنا ولا نميموريزيها rapidement، ولا après séance ندير 2 heures ولا 1 heure نعاودها rapidement ونجاوب les questions كنت نسيتهم وما قدرتش نعاودهم. Imaginez قدام خطره عاودت، ماشي معاوده بزاف بلا ما sans faire attention. Donc هذه الاولى، هذا ال travail en groupe راح يخليكم ديكوفريو les points faibles تاعكم و les fautes تاعكم. Par exemple حاجه قريتوها، الناس اللي قراو، par exemple حاجه قريتوها، قريتو histo، قريتو anato. Par exemple personnellement بديت قريت histo digestif قبل ما نبدا معاهم، et puis كي جينا نديرو les questions ما شفت والو، كاني jamais شفتها في حياتي، parce que juste قريتها من شغل écriture. Et puis كي عرفت les fautes تاعي وليت عاودت درت la méthode هذيك اللي درتها في ال Meet تاع ندير des schémas تاع شغل، عاودت درت la méthode تاعي القديمه اللي كنت نديرها في l'externat وكانت plus rapide et plus efficace. Donc راح يخليكم تريبيتيو. Et puis même les questions، صدقوني حاجه ديسكوتيها مع واحد اخر مش كيما question درتها وحدك، impossible. شتو نهار résidanat راح تقول ايه هذاك قال هكا، ايه هذيك قالت هكا، ايه حكا ال classification هذيك عاودناها هاك. Surtout les classifications، كنا par exemple تجي classification يديرها لنا sur Google et puis نعاودو ال classification هذيك، وحده يدير لنا révision، نعاودو ال classification هذيك، au moins نهزو à peu près l'essentiel. هذوك الحوايج هذوك هما اللي راح يصوفيوكم نهار résidanat، les idées هذوك هما اللي راح يصوفيوكم. Donc la méthode de travail de clinique في هاد les 5 mois soit تكون هكا، sinon هذيك la méthode تاع راح نبدا وندير les cours، ندير ال couche الاولى تاع cardio ولا ندير couche تاع هكا وندير couche هكا، c'est difficile باه تلحقوا، c'est un peu difficile، c'est pas vraiment، je sais pas، كل واحد la méthode تاعو، la rapidité et tout، بصح c'est difficile. انا قلت لكم هاد la méthode انا صوفيت بها روحي، surtout في les 2 mois الاخرين. La méthode هذه تاع les questions avant الاخر كملت بها les modules اللي ما درتهمش وكملت بها les modules اللي كنت ننساهم طول. شتو حتى les cours هذوك الصغيرين خلاص اللي واحد لا يتفكرهم، واحد لا يتفكرهم نهار résidanat، tellement كنت ننساهم وغاضوني. انا قريتهم من قبل، رحت حوست على des dossiers cliniques تاع la France ودرتهم منهم وتهنيت منهم، au moins هزيت les idées. Donc هذه هي la méthode de travail. Et puis. باه نزيد نموتيفيكم اكثر ب le travail de groupe هذا. شوفوا، imaginez، انا حسبت لكم ال quantité تاع les questions اللي راح تحلوهم في 4 mois. 4 mois لو كان تبداو من demain، انا parce que شغل à partir شغل le mois الاخر ولا الايامات الاخرين نقولوا c'est révision individuelle normal، معليش. بصح imaginez في 4 mois هذه برك في le groupe واش راح ديروا؟ راح ديروا 4800 questions، 4800 questions discutées par ordre à peu près. لكم 40 questions في sciences و 40 questions هذيك ساعات تحلو اكثر، ساعات تحلو قل. Par exemple حنا نهار ال biologie، نهار système immunitaire، كنا ما نفوتوش من 20، vraiment نبلوكيو. ساعات كنا نديرو هذوك، نديرو sujet كامل، puis نفوتو des dossiers cliniques ونزيدو dossier clinique ونزيدو dossier clinique. L'essentiel, ça dépend على ال difficulté تاع ال module et tout. Donc شغل en moyenne نديرو 40 questions، 40 questions في 4 mois راح تحلو 4000 4800 questions. Imaginez 4800 idées ديسكوتيتيوها، وراح نتوما ال probabilité واش عندنا؟ 120 questions. Vraiment راهي question تاع probabilité، راهي question تاع probabilité. كيفاه انا حليت 4800 questions وما عنديش chance انهم يجيوني 120 idées منهم؟ Donc vraiment هذو راني قلت لكم اللي تخدموهم برك في ال groupe، بلا ما نحكيو كي حتحلوهم وحدكم، راكم راح تلحقوا un nombre très élevé تاع les questions. شتو les questions؟ Ça veut dire des idées fixées، ça veut dire شغل حوايج c'est bon discutées، راح تشفوا عليهم. Donc هذوك راكم راح vraiment les idées هذوك راح يجيوكم وراح تشفوا عليهم. Donc vraiment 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 انايا franchement كي كنت نديموراليزي كنت toujours نحسب هكا les nombres تاع les questions اللي تعبت برك نديرهم في ال groupe. كنت كي نشوفهم نقول ça y est، الحمد لله هاني خدمت هادو، مستحيل ما يجيونيش au moins 120 idées جاوني منهم. En plus de ça، ما تنساوش باللي ماكمش تقدموا على 20، donc en moyenne تديو 16. هذا اللي يخدم. انا personnellement كنت نخدم ندي 16، enfin الحمد لله ديتها، ديت 16.30 ولا je sais pas. L'essentiel 16 باه تديوها تحتاجوا برك 96 شغل questions juste على 120. راكم تيماجينيو يعني même في هذوك les 120 questions تقدروا تغلطوا قد ما تحبوا، تغلطوا des idées نسيتوهم donc تقدروا vraiment تغلطوا et quand même تديو 16 هذيك. Donc vraiment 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 c'est شوفوا 120 questions، انا كنت pour moi نشوفها حاجه bénéfique، معناها انا نشوف les idées بزاف وعندي شغل نزيد في le spectre تاع la chance انه هذوك les idées يجيوني. و franchement ما كانش des idées ما فتناش عليهم. Franchement في ال résidanat ما كانش des idées ما فتش عليهم مع ال groupe تاعي، ما كانش des idées ما فتش عليهم، surtout اللي درتهم مع ال groupe، ما كانش des idées ما فتش عليهم في ال groupe. Donc vraiment حاجه très motivante, travail en groupe, des questions شغل des idées fixées، c'est حاجه très motivante تخدموها في ال groupe. ونزيد نقول لكم انا je préfère تخدموا على ال Meet parce que هكا يكون عندكم vraiment la chance تحلوا des questions بزاف وديسكوتي وتفهموا بعضكم اكثر. Donc انا هكا لو كان نجي نكتب لكم، je sais pas، نكتب لكم هكا كتيبه نشرح لكم هاد ال plaque، ما كنتش راح تفهموني قد ما راني نشرحها هكا، parce que حنا كنا هكا نشرحوا لبعضنا. Donc je préfère تخدموا على ال Meet enfin chacun كيما تحبوا. L'essentiel, c'est surtout هذه باه نقول لكم باللي vraiment c'est faisable، راهم des questions, des idées répétées. و en plus de ça شتو كي يرجعوا système 120 questions، شتو les sujets راهم plus faciles. Franchement انايا نلقاهم plus faciles على العوام اللي فاتوا، معناها هذه راهي avantage ليكم. Et puis دوك راح ندير لكم des méthodes de mémorisation en général. هادو des méthodes, des conseils de mémorisation en général. كيفاه؟ اول حاجه pour mémoriser، هادو des conseils انا كنت نخدم بيهم، معناها هادو les conseils. شوفوا العباد اللي راهم retard، اللي راح يخدموا في 5 mois، parce que شوفوا هادوك اللي يخدموا durant toute l'année ولا عندهم 2 ans ولا هادوك راهم يخدموا تاع يقراو cours، بعد يعاودوه، بعد يعاودوه، بعد يعاودوه. Alors شتو هذيك la méthode تدي بزاف وقت، parce que حنايا même في spécialité تقرا بال méthode هذيك حتى تكون spécialité باه تلحق تميموريزي الحوايج هذوك. بصح la méthode هذه c'est rapide. شتو كيما نرجعو نقراو كيما الاولاد تاع بكري، كيفاه كنا نديرو في ال bac tout simplement. Par exemple pour moi انا بديت في 7 mois و les chiffres ما نعرف والو، ما نعرفش les formules تاع FNS، ننساهم يتخلطوا لي، ما نعرفش من les chiffres تاع FNS وروح من ال créa, l'urée. وفي Alger c'est hyper tombable, les chiffres هادو يجيوك كي والو normal. Donc pour Pour les chiffres, في هاد les 5 mois كيفاه تميموريزيوهم, eh ben ديروا des stickers وديروهم en face ال bureau تاعكم، ديروهم en face ال bureau تاعكم ولصقوهم. À chaque fois تجيكم cas clinique طلعوا شوفوا هذاك le chiffre. Donc imaginez في les 5 mois هذوك قد ما مره راح تشوفوه. Chaque question تكون في ال groupe تاعك، انا كانوا parfois يديروا في ال groupe تاعي، juste نهز هكا, j'ai mémorisé et puis في la fin وليت نحاول نخرج les chiffres هذوك من راسي بلا ما نشوف et puis je confirme rapidement بلي les chiffres هذوك justes. Les chiffres كامله، calcémie، كلش، les chiffres كامل اللي يخرجوا لكم واللي تشوفوهم جابوهم في cas clinique كامل، ديروهم en face ليكم في le plan de في lieu de travail تاعكم. هذه الاولى pour mémoriser les chiffres d'une manière rapide. فهمتوا؟ Sinon هذوك اللي انا قلت لكم ما تكومباريوش رواحكم، الواحد يخدم عام عامين ولا toujours يشتي يقرا ويشتي يقرا من الكابي ومن des sources كبار ويعاود ويعاود. حنايا انا حنا نخدمو rapidement ونهزو من الاخر. حنا راح نخدمو خدمه في 5 mois، ما نخدموش كيفهم، ما نحوسوش نخدمو كيفهم ونهزو كيفهم parce que c'est impossible هكاك. Donc deuxième des choses, les classifications, surtout les classifications تاع les cancers. Les classifications تاع les cancers كنت دايرت لهم في la chambre quoi des stickers تاع les classifications spéciales، كنت نديرهم في des stickers. دوك نعطي لكم parce que صورت exemple عليهم، coin تاع les stickers في coin spécial. وشتو à chaque fois نعاودو cancer ولا شتو، هاد الحاجه خلاتني اول حاجه نكومباري بيناتهم، اللي فيه le chiffre 2 تاع ال diamètre تاع ال nodule، اللي فيه le chiffre 5، اللي فيهم les chiffres كيف كيف. هاد الحاجه خلاتني اول حاجه نعاودهم بزاف plusieurs fois. Deuxième des choses, خلاتني نكومباري بيناتهم. دوك نعطي لكم exemple برك تاع les stickers تاع les classifications. هاني هادو هكا كل وحده وحدهم صورتهم قبيل. Donc شوفوا par exemple ال cancer de sein، شوفوا كيفاه درتها في stickers. T1 ها هي inférieur égal à 2، الاخرى T2 inférieur égal à 5 et puis هنا قسمت هنايا les sous-classifications A B C ومن بعد هنا T4 كيفاه درتهم هكا. Et puis هاد نشفى هاد ال classification تاع ال cancer، نشفى كانت تجيني كيما je sais pas تاع ال cancer des testicules، cancer تاع je pense تاع ال cancer anal, je sais pas. كانوا خرجوا لي des classifications عندهم les mêmes chiffres تاع 2 5. Eh ben j'ai comparé, ميموريزيتهم هكا في راسي بلي هادوك les cancers عندهم les mêmes classifications تاع ال cancer de sein. C'est bon, ça y est, عاودتها وعاودتها وعاودتها tellement قدامي نجيو نحلو cas clinique تاع cancer de sein نديرها، نجي par exemple ندير انا وحدي ال cancer de sein نشوفها، نجي درت ال cancer تاع l'anus، جيت علقت ال stickers، ضربت لاشت باللي les chiffres يتشابهوا، j'ai mémorisé ça, ainsi de suite. Donc des répétitions rapides, même pas 2 minutes, ça y est احنا درنا répétition. Par exemple ثاني cancer TNM تاع ال cancer de pancréas, par exemple TNM تاع ال cancer bronchique. L'essentiel, je sais بلي هادو vraiment c'est pas à vous باه تفهموهم، بصح شوفوا برك كيفاه درت ال méthode تاعي انا باه نشتي en général نخدم بهاد les flèches وتحطوهم في coin وتعاودوهم باه في la fin يجيوكم rapide باه تعاودوهم هذوك اللي la semaine الاخرى ولا يجيوكم rapide, très rapidement تعاودوه. Et puis هذه pour les classifications، تقدروا même ديروها لل traumato، تقدروا ديروها لبزاف حوايج. Donc ديروا coin de stickers تاع les classifications وتقدروا même تخدموا بال galerie, malgré انا en général نشتي نخدم بالطريقه ال méthode القديمه، نشتي نكتب ونشتي كلش. Galerie par exemple، ديروا هكا البوم فيه غير les classifications وتعاودوهم شغل à condition تعاودوهم، parce que انايا كي تكون قدامي في la chambre j'étais obligée نعاودها، بصح في ال galerie je sais pas, peut-être ننسى ولا. Pour ال biologie toujours، اني نقول لكم ال biologie essayez évitez تقراوها من des poly وتحاولوا تشفاو عليها، شغل تقراوها des phrases, des mots تحاولوا تشفاو عليها. شوفوا ال biologie راكم تلقاوهم في les Meet تاعي chaque module درتو. بصح en général انا ما نخدمش، ما نميموريزيش ال poly. الكتيبه ما كومش راح تشفاو عليها، الكتيبه عندكم ممكن تشفاو عليها كي تكونوا الليله هذيك مع ال poly وغدوه هذيك راح تفرغوه. الحاجه هذه ماهيش راح تصرا في ال résidanat. Eh ben واش راح نشفاو على les images répétées, les images وتكونوا عاودتوهم. انا كنت نخدم toujours بال méthode تاع les schémas. D'ailleurs راني كنت. À chaque fois ندير Meet تاع module كنت نبارطاجي معاهم les schémas اللي نديرهم à peu près باه نعطيهم idée في ال module هذاك. Donc évitez تقراو les polys وتحاولوا تشفاو عليهم. انا en général يجيو يقولوا لي انت تشفاي وعندك mémoire, ainsi de suite, بصح en réalité non. انا كي نقرا كيما نتوما نقرا poly ونلونو برك, par exemple في ال biologie ما انا ما نشفاش, donc مش معناها بلي انا نشفى. انا نلقى طريقه باه نشفى. Par exemple, histo, module descriptif, رسم هكا, كيفاه نشفى انا بلي حاجه ما على باليش انايا فيها les vaisseaux ولا بلا ما نرسمها ولا نشوف vraiment des schémas ولا نشوف. Donc c'est ça. Par exemple تاني l'anato, كيفاه نشفى عليها en dedans, en dehors, بلا ما نشوف des schémas? C'est impossible تشفاو عليها la veille يا ربي. Donc pour moi, ال biologie يعني à chaque fois نمد des conseils, بصح انا قلت لكم surtout des images et des schémas. ثاني من les conseils de mémorisation في les 5 mois هادو, parce que راني قلت لكم حنا مش راح تكون عندنا occasion باه نعاودو بزاف. من les conseils de mémorisation وشي هي عندي كنت درت quoi? Des stickers des confusions des mots. انا je sais pas اذا نتوما ثاني عندكم ال problème هادو. شتو les mots اللي يتشابهوا انايا راسي كلاسيهم كامل شغل كيف كيف، نكلاسيهم كيف كيف، نولي نحسبهم le même mot. Donc واش كنت درت؟ درت quoi? تاع les mots هادو اللي يتشابهوا, à chaque fois نشوفهم, c'est bon, ميموريزيهم. نعطيكم des exemples. Enfin, درت des stickers ما لقيتهمش باه نصورهم لكم. Par exemple, les traitements مثلا Amlor و amiloride. Franchement, انايا حليت dossier clinique Alger, dossier clinique Alger, enfin, traitement كان amiloride, antidiurétique اللي دار له insuffisance rénale, et puis انا كنت حسباتو Amlor, كنت حسباتو inhibiteur calcique وحل ال cas clinique, dossier clinique كامل حلته على هذا الاساس، على اساس راهو inhibiteur calcique. Imaginez. Franchement, انا je sais pas اذا عندكم le même problème، اذا كنتو تشوفوا Amlor تحسبوه تعرفوه وحده، amiloride يعني d'emblée بلا ما تديروا. انا franchement, les mots هادو اللي يتشابهوا شوي, c'est bon, نخلط بيناتهم. Et ben donc كي نديرهم هكا نكومباري les mots هادو مع بعضهم, c'est bon, نشفى عليه. Par exemple, les mots هادو تاع les bactéries هادو Bordetella, Bartonella, Borrelia, هادو les mots كل وحده دير لك maladie. قادر en général يشتيو هما الحوايج هادو، يجيب لك par exemple يجيب لك maladie de coqueluche ويقول لك l'agent responsable est Bartonella. انت تشفى بلي برك فيها ال B, ça y est, Bartonella, c'est juste, alors non, هي Bordetella. Bordetella هي دير coqueluche، هذه Bartonella normalement دير maladie griffe des chats و Borrelia normalement دير maladie de Lyme. Donc الحاجه هذه باه نميموريزيها يبان نديرها في stickers وندير كل وحده ال maladie اللي ديرها. À chaque fois نعاودها plusieurs fois، نجي نقرا ال cours تاع coqueluche نشفع عليها، ندير هكا à chaque fois نعشي، درت لها plusieurs répétitions parce que راهي قدامي, c'est bon, معلقه الاخرى فيها. Les 15 jours الاخرين ضربت les stickers هذوك اللي علقتهم كامل. Par exemple ثاني flubendazole, fluconazole، هادو les traitements انا franchement يجيبهم لي، يجيب لي par exemple mycose ويقول لي نديرو traitement flubendazole، نجاوبها juste شغل هكا راسي, c'est bon, oui, هذا شفي عليه بلي traitement تاع بلي antifongique, alors هذا non, هذا antiparasitaire وهذا antifongique. Donc حوايج هادو انايا pour moi كانوا يعاونوني vraiment باه نميموريزي les différences هادوك اللي الناس يديروهم ب les répétitions طوال. Donc enfin, sixième remarque, c'est quoi, sixième remarque? راح تكون pardon, دقيقة برك. Sixième remarque راح تكون votre méthode. هذه ال conseil surtout، شوفوا كامل عندكم module خدمتو فيه في externat هكا شفيتو فيه ديتو فيه une bonne note. Je sais pas ال méthode اللي خدمتو بها، est-ce que عندكم mémoire visuelle مليحه؟ Est-ce que درتو des schémas؟ Est-ce que درتو vraiment les questions؟ Est-ce que ديسكوتيتو مع les amis تاعكم؟ Est-ce que عندي صاحبتي قالت لي انا نحكيها لروحي حكايه شغل شتو هذوك les schémas انا اللي نديرهم هكا نكتبهم بيدي, tout. تقول لي انايا فنيانه les schémas هذوك نديرهم في راسي, j'arrive bien à mémoriser les choses. Donc vraiment حوسوا على ال module والحوايج اللي نتوما vraiment كنتو متمكنين فيهم في l'externat وهذيك la méthode اخدموا بيها، ردوها rapide وخدموا بيها. هذيك راح تكون vraiment تعاونكم تكون efficace. راكم. تسمعوا فيا normalement يخي؟ راكم معايا؟ Oui طبيبه. Eh ben donc قبل ما ندير لكم l'exemple تاع ال programme اللي راح نديروه، اول حاجه نقول لكم l'intérêt تاع ال programme. L'intérêt تاع هذا ال programme, c'est pas vraiment à appliquer à 100%, parce que انا toujours كنت ندير programme chaque mois et puis oui. Le cinquième point في ال diapo اللي قبل. Oui, cinquième. Ah, j'ai oublié هاد ومشيت هكا، معليش. شوفوا ال cinquième point هو lien entre les modules. Lien entre les modules كيفاه ديروه؟ Eh ben شوفوا، شتو ال résidanat كي تبروغريسيو في la préparation راح توليو تستمتعوا. علاه؟ راح vraiment تلحقوا ديروا les liens entre les modules. بصح باه ديروا les liens entre les modules، مش par exemple تجيو تقراو histo stai، histo module وحده، histo isolé على les modules الاخرين. تجيو تقراو par exemple gastro، gastro module وحدها isolé على الاخرين. تجيو تقراو اي حاجه، c'est bon, c'est isolé. شتو انا كنت منظمه lieu de travail باه شغل لا يعاونكم. Lieu de travail تاعي حاطه les modules de biologie تاعي accessibles باه نجبدهم rapidement، les modules تاع ال clinique accessibles باه نجبدهم rapidement. Et puis كي كنت par exemple نقرا في les traitements، حاجه شفيت عليها، فات عليا pharmaco، eh ben ما نتفنينش، نوقف هكا une minute، نجبد هذيك ال source، نزيد نفهم par exemple في la partie pharmaco ال mécanisme تاعها، نميموريزيها double و triple، نولي vraiment hyper متمكنه فيها parce que فهمتها في ال pharmaco et puis فهمتها في ال clinique. فهمتوني كيفاه؟ Par exemple, je sais pas, مثلا قريت anapath، قريت anapath les شغل les cancers épithéliaux, et puis هذيك لقيت par exemple le foie، لقيت le foie كلاسينو في les cancers épithéliaux، تشوكيت، شنو ندير ال foie هنايا؟ Et puis جبت ال cours تاع l'histo تاع le foie، نعاود نقرا، c'est un tissu épithélial. Donc هنا vraiment j'arrive à faire les liens. Par exemple قريت، عباليش انايا، شوفوا، قريت مثلا ال histologie تاع ال deuxième année، يقول لك مثلا ال glande هذيك de type هكا، يقول لك de type acineuse ولا tubuleuse ولا l'essentiel tubuleuse, acineuse، هكا محوسه نهزها هكاك في راسي بلي tubuleuse ولا acineuse. Non, انا كنت نروح نجيب حوايج تاع première année, parce que الحوايج هادو قرينا في première année, les types تاع les glandes. Rapidement ندير rappel على les glandes هادوك، acineuse, tubuleuse هكا, et puis vraiment نولي حاطه في راسي هذه علاه tubuleuse، هذه على acineuse، هذه على هاك، هذه على هاك. هنايا هاد la méthode واش راح تخليكم؟ اول حاجه تفهموا، تكونوا hyper تفهموا et puis تشفاو. فهمتوني؟ شغل راح يكون شوفوا هاد la méthode هي اللي vraiment تخليكم متمكنين، تدخلوا من ال module، تخرجوا من ال module. اسيو تورغانيزيو ال lieu de travail تاعكم، خليوه accessible انكم تعاودوا تجبدوا vraiment هذاك ال module وما تتفنينوش. حاجه كي تفكروها في راسكم بلا نتوما قريتو glande type tubuleuse، علاش تتفنينو انكم تتفكروا les types كامل؟ انت كي تقراها tubuleuse، على بالك les types الاخرين وشي هما؟ ما على بالكمش، نسيتوهم. عاودوا ديروا rappel وتفكروهم و ça y est. Donc vraiment توليو على بالكم. كي تزيدوا تقراو glande واحده اخرى le type تاعها acineuse، eh ben الاخرى راهي tubuleuse، الاخرى acineuse، الاخرى tubulo-acineuse، الاخرى alvéolaire, eh ben توليو vraiment في راسكم مدايرين هكا واحد le schéma spécial. Donc هذا هو le lien entre les modules، يعاونكم بزاف كي ديروا l'organisation تاع le lieu de travail. Et puis قلت لكم l'exemple هذا تاع ال programme اللي راح نديروه لكم، c'est pas à appliquer à 100%. اول حاجه راح نحاولوا نابليكيو منه le maximum. اللي قافز bien sûr راح يابليكي، sinon انا personnellement ما كنتش راح نابليكي 100%. بصح واش راح يعاونكم surtout ال programme هذا؟ راح يخليكم تعرفوا ال progression تاعكم وتعرفوا ال retard تاعكم وتقدروا تريكيبيريو. Par exemple ما على باليش انايا، مثلا tellement راني retard، eh ben 20 نزيد من الصباح ساعه زايده باه نريكوبيري ال retard تاعي. Tellement راني retard، eh ben ندير هكا tellement. فهمتوني كيفاش؟ شغل ما تبقاوش تمشيو في les 5 mois هكاك بلا ما على بالكم راكم ديروا. على بالكم شغل ال progression راكم لاحقين، ال retard وين راكم لاحقين، parce que راه راح يكون programme hyper accéléré, hyper chargé. Eh ben لازم شغل vraiment تكونوا على بالكم وين راكم par rapport ال programme هذاك. ما تقدروش تمشيو هكاك في الزهر، sinon تجيبوا ال gastro من ال 5 mois ما تكملوهاش. Donc ال programme, l'intérêt تاعكم à peu près وين رانا لاحقين. Et bien sûr راح نحاولوا نابليكيوه le maximum, parce que كي تكون على بالك وين راك لاحق راح يتاكتيفا لك ال sympathique من stress. لازم تخدم من الاخر، لازم تخدم parce que على بالك vraiment بلي راك retard بزاف، راك retard شويه، راك retard بنهار، راك retard ب 2 jours, l'essentiel à peu près هكا. والثاني les conditions باه تابليكيو هذا ال programme، عندكم زوج حوايج. الاول, c'est un programme لازم يندار chronomètre, parce que انا j'ai arrivé à faire une révision presque les modules كامل في les 2 mois الاخرين بال chronomètre. ال chronomètre معناها دوك هاد les 5 mois اذا بغيتو vraiment تلحقوا، اذا حابين تلحقوا، اذا مش برك هاك تهضروا، حابين نقراو، حابين تلحقوا vraiment، عندكم القلب باه تلحقوا، يبقى واش راح ديروا؟ Pardon, يبقى واش راح ديروا؟ Je sais pas c'est quoi ça. او يبان لكم présentation normale. Donc واش راح ديروا؟ لازم تخدموا بال chronomètre. Chronomètre كيفاه؟ Par exemple, cours 1 heure, cours très très important, très important 2 heures, ainsi de suite, cours 1 heure, cours plus les questions تاعو في 1 heure. هكا تخدموا هكا وتكونوا concentration élevée، شغل تكونوا vraiment مركزين و même temps تخدموا، شغل تخدموا travail dur بمعنى الكلمه. راح يكون خدمه trop chargée، راح تكونوا isolés في عالمكم وحدكم، ماهيش راح تكون هذيك تاع نقرا نروبوزي، vraiment ماهيش حتكونوا براحتكم. بصح vraiment c'est faisable بهذه ال méthode. انا قلت لكم في 2 mois j'ai arrivé نكمل les modules اللي ما قريتهمش ونعاود حوايج ونقرا حوايج jamais قريتهم، vraiment détaillé وكلش بال méthode هذه في les 2 mois الاخرين. نحكي على révision finale. Donc الاولى ال chronomètre لازم يكون رفيقكم الدائم، هذه الاولى. Deuxième des choses, essayez تخدموا، نحكي surtout على الناس اللي ما قراوش، اللي راح يبداو. اللي قراو من قبل عندهم sources مليحه. انا ني personnellement نخدم ب les sources الكبار، نخدم surtout بمناصر في ال clinique ونخدم ب les diapos في la biologie. بصح الناس اللي ما بداوش يقراو طول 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 طول. Oui. S'il vous plaît تبدل لنا diapo هذه الاخرى برك باش ما نسمعوش كوبات. هذه les conditions قلت لكم. معليش تحبس برك الصوت. ها bon، قلت لكم les conditions de travail باه vraiment تلحقوا ديروا في les 5 mois هادو، تقدروا تطبقوا ال programme اللي راح نعطيكم exemple صغير عليه. هو ال chronomètre يكون رفيقكم الدائم، تخدموا بال chronomètre. درك ماهوش الوقت باه تقعدوا مع cours نهار كامل، donc c'est le temps sympathique تاكتيفا et الخدمه تكون sérieuse. من الاخر ال chronomètre، عندكم cours très important par exemple ديروا له 2 heures، شفتوه vraiment يحتاج ديروا له 3 heures، معليش c'est possible، ماهوش vraiment c'est la fin du monde اذا راتيتو ساعه، c'est pas la fin du monde. Et puis ال cours تاع par exemple يحتاج ساعه برك ديروا له ساعه. ال méthode هذيك اللي عطيته لكم تاع ديروا des cas cliniques، تهزوا les idées les plus essentielles, puis تعاودوا vraiment ال cours rapidement. Et puis الناس اللي قاريين من des sources ملاح، ميناصر، كابي، قاريين من قبل بيهم، نقول لهم كملوا خدموا بيهم normal، كملوا خدموا بيهم عادي خلاص. ب les questions راح تميموريزيو vraiment les parties les plus importantes فيهم. الناس اللي جا ما بداوش شغل في l'externat تاعهم ما قراوش مليح، surtout hors Alger ما قراوش مليح، parce que اللي قراو في Alger تقدروا تستعملوا les sources d'externat تاعكم. اللي hors Alger شغل ما قراوش مليح، essayez تخدموا ب les résumés, par exemple ميناصر، قوماري، فهمتوني؟ خدموا ب les résumés، خدموا ب les résumés، بصح ما تكتفيوش بهم وحدهم. شغل les informations هذوك اللي ماكمش راح تلقاوهم في les cours راح تلقاوهم في les questions، تلقاوهم، حوسوا عليهم toujours. شتو تحطوا ال résumé تاعكم حذاكم وخدموا en même temps les diapos حذاكم تاع les cours هذوك ولا source مليحه، par exemple الكابي ولا محلوله قدامكم، شغل في ال PC ولا الكابي مفتوح قدامكم، en plus ال résumé. شغل source finale تاعكم راح تكون ال résumé باه تكون عندكم occasion تعاودوه في les 2 mois الاخرين، ومعاه source مليحه اللي راح تكومبليتيو بها الحوايج، sinon Google, je sais pas كيفاه تحبوا تخدموا. L'essentiel les gens اللي قراو، اللي ماهمش قاريين، اللي راح يبداو في les 5 mois هادو، انا personnellement ما ننصحكمش تقراو من source كبيره، parce que انا نقرا c'est vrai من source كبيره، بصح انا عندي ال méthode تاعي كيفاه نميتريزيها، شغل بال mémoire visuelle, ب les couleurs et tout. انتوما ما ننصحكمش essayez تقراو بحاجه باه تكونوا rapides et efficaces، تهزوا les informations القلال اللي في هذيك الحاجه، خير ما تجيبوا source كبيره وما تقدروش ما تعاودوها. Donc les conditions، ال programme هذا هما ال chronomètre، les résumés وال diapos. الناس اللي ما عندهمش source مليحه من قبل، اللي راهم out، هذا وين راح يبداو. Eh ben donc دوك نعطيكم exemple، درت exemple à peu près على le travail كيف حيكون. درت لكم surtout في ال début parce que من هنا ما كملتوش، à peu près le plan de travail كيف راح يكون، et puis هنايا تقدروا تكملوا تعمروا les programmes تاعكم وحدكم، parce que c'est pas vraiment important تخدموا ب l'ordre هذا، parce que كل واحد كي شوفوا كيما كل واحد واش نفحت له يقرا ال module هذاك. انا personnellement كنت نخلي les modules على النص، ماش نافحت لي منهم normal، شفتو نتوما مرتاحين. انا en général الحاجه اللي كانت تخوفني هي اللي نروح نقراها، الحاجه اللي كانت تخوفني نروح نقراها، الحاجه اللي كانت تخوفني نروح نقراها. نتوما كنتو non، le contraire، تشتيو تخدموا بحاجه اللي تطلع لكم ال moral، تعرفوها من قبل. واحد يشتي يخدم بحاجه اللي تخوفو. L'essentiel ça dépend على خدمتكم كيفاش تشتيو تخدموا. بصح en général انا هذا ال programme عطيت لكم un type de programme à peu près درتو في les 2 mois الاخرين تاع ال révision finale، و enfin عجبني parce que vraiment كان chargé وكان j'ai arrivé vraiment نخدم بزاف حوايج. Donc واش ننصحكم في les 5 mois؟ شوفوا هذا ال programme تاع 3 mois، enfin مش 3 mois، 3 mois، بصح في la fin مش راح يقعدوا لكم 2 mois vraiment، parce que راح نهزو من اكتوبر، راح نهزو 16 jours، donc راح يقعدوا لكم à peu près 2 mois غير 6 ايام après ال programme هذا. Parce que علاه les 2 mois 6 ايام هذوك راح يكونوا هما تاع ال révision finale، parce que ال révision finale c'est autre chose، لازم تعاودوا دوك واش قريتو. عليها قلت لكم vraiment شتو لو كان تخدموا الخدمه هذيك اللي قلتها لكم في 3 mois هادو، imaginez تخدموها، تعمروا هاد les jours هادو، ربي يبارك، شوفوا قدماه بزاف، تخدموا les jours، تخدموا vraiment d'une manière efficace فيهم، يبقى راح يقعد لكم حتى نتوما تريفيزيو كي واحد اخر قرا من début d'année وناسي كلش، نتوما راح تكونوا شافين عليه. Donc شوفوا كيفاه à peu près درتو moi. شتو كنت parce que كان ما يخصوش اللي عمرهم يخصو الحوايج هادو تاعهم كلش. كنت نوض الصباح، كنت زدت شوي ساعات تاع شغل، كنت بكري نوض على 9 par exemple، نوض على 7، 6:30 حتى 6 ساعات. L'essentiel من الصباح نبدا نقرا système immunitaire، et puis نقرا système immunitaire، نقرا شوي في digestif، شوي في cardio، شويه في ال neurologique، حوايج jamais قريتهم من قبل. هذا les mois الاخرين حوايج ما قريتهمش من قبل. Donc système immunitaire نقرا شويه، هذوك les 2 heures هذوك اللي زدتهم ولا une heure اللي زدتها par rapport واش كنت نوض. Donc كنت شغل نحس كي تلحق الساعه اللي مش زدت vraiment programme ي، شغل كنت درت من système immunitaire هذاك بلا ما نحس باللي يعني فزدت programme ي. Système immunitaire كنت نتهنى منه بشوي بشوي بلا ما نفيقلو، parce que هو sinon لو كان تبداو فيه تقراوه منا 3 mois ما تكملوهش tellement c'est très vaste. بصح كي كنت نقرا فيه بشوي بشوي، par exemple نوض الصباح une heure هكا ندير par exemple histologie digestive تاع l'estomac ولا تاع l'intestin، نخدمها très bien، خدمه مليحه ب les schémas et tout، une heure ولا 2 heures bien، ندير les questions تاعها 2 heures grosso modo. Et puis تلحق 9، parce que انا بكري قبل ال mois الاخر ولا les 2 mois الاخرين كنت نبدا على 9 normal. تلحق 9 c'est bon، نحس روحي ما فزدتش programme ي ونبدا ال programme تاعي normal. Donc et puis تبداو programme كم. انايا في les mois الاخرين درت révision، شغل في ال révision finale انا قلت لكم parce que نتوما راح تكونوا شوي chargés عليا، درت لكم programme plus accéléré. Donc les mois الاخرين واش كنت ندير؟ Par exemple الصباح clinique، الصباح ندير par exemple hémato clinique، العشيه ندير immuno. الصباح ندير hémato قبل ال séance هذيك اللي نديروها، parce que ال séance راكم تكملوا فيها normal، والعشيه après séance ندير repos هكا تاع une demi-heure et puis نبدا immuno. هكا كنت ندير. قادر الاخرين يكونوا ماهمش à l'aise بال programme هذا، parce que انا هذا كان في شغل في la fin، شغل vraiment كانوا des répétitions، la majorité des choses كانوا حوايج معاودين. اذا نتوما كنتو ماكمش à l'aise بال programme كيما هكا، tellement راح تبداو à zéro l'immuno وما كنتش قارينها من قبل وتكونوا fatigués في العشيه، تقدروا par exemple تعكسوا. اذا كنتو قاريين hémato par exemple، ديروا صباح hémato. Immuno والعشيه ديروها hémato، ولا تقدروا même شتو par exemple كيما هنايا، مثلا انا هنا درت لكم hémato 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 على 3 jours، ودرت لكم immuno immuno immuno. تقدروا par exemple ديروا نهار كامل hémato، نهار ديروه hémato نص hémato، تبداو شويه في الليل immuno، et puis نهار troisième ديروها غير immuno. شوفوا شتو، حكموا les 3 mois هذو اللي راح تخدموا فيهم، اني ما حسبتش d'une manière exacte، وزعوا عليهم vraiment les modules او ولا غير راح يكفيكم الوقت. تقدروا ديروا par exemple même par exemple immuno ديروا لها 5 jours هكا، 5، c'est pas ماهيش وحدها، je sais ماهيش وحدها، بصح تقدروا ديروا لها 5 jours. تقدروا تزيدوا هنايا immuno، تقدروا ديروا immuno على حسب واش تحتاجوا، على حسب الضعف تاعكم في ال module هذاك، parce que انا immuno la dernière fois قلت لكم surtout خدموا بحوايج صغار، عليها درت 3 jours برك، parce que انا enfin la fin درت لها حوايج صغار برك، درت لها mon carnet. Donc شتو قلت لكم la méthode هذه راح تخليكم progresser en même temps. الحاجه المليحه في ال méthode هذه نديرو progression en même temps في ال clinique، en même temps في تحطو équilibre، parce que لو كان تقراو ال clinique تبقاو خايفين بزاف من ال biologie، و le contraire ال biologie تبقاو خايفين من ال clinique، parce que راهي تجي في l'épreuve médico-chirurgicale وتزيد تجي في les dossiers cliniques. Donc هنايا راح تقراو، تقدروا vraiment تيكيليبريو. Par exemple شوفوا هنايا كنت gastro normal، انا كنت حاجه كي نشوفها تحتاج gastro، شوفوا درت لها gastro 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 gastro، درت لها حتى تشبعوا، شفتوا هكا ويكفيكم normal الوقت. بصح كي تكونوا خدمه efficace معناها vraiment شغل par exemple ديروا هنا اليوم estomac، غدو هذيك ديروا حاجه، غير غدو هذيك ديروا حاجه، travail sans arrêt. تنوضوا الصباح، انا قلت لكم système unitaire une heure تهناو من حاجه، et puis تبداو par exemple ال gastro vraiment، par exemple درتو cirrhose les هكا هكا، تبداو في ال module هكا باش في الليل تزيدو vraiment مع تخدمو très bien. هذاك le lendemain تقدروا تعكسوهم اذا شفتوا تكونوا plus efficaces الصباح. يعجبني بزاف، c'est pas vraiment حاجه sacrée، تقدروا au contraire راني قلت لكم تقدروا par exemple ديروا نهار كامل hémato، نهار كامل par exemple ديروهم 4 jours gastro، من بعد parasito، فهمتوني؟ بصح شوفوا اهم حاجه انكم ديروا progression، لازم شفتوا ال progression في ال programme تاعكم تكون 80 au moins 80%، parce que انا vraiment كنت c'est vrai ندير des retards وكنت toujours نريزيرفي des jours على جال les retards هادو، بصح vraiment كنت ندير des progressions، معناها vraiment نهار ال gastro كنت نمشي في ال gastro، نهار ال parasito كنت نمشي في ال parasito، surtout بال méthode تاع les questions. Par exemple نهار ال traumato اللي كانت انا ال phobie تاعي، اكره module اللي عندي، كنت vraiment كنت كي ندير les questions تاعها، هذوك les questions صعاب تاع l'externat كارثه، كي ندير sujet نعشي مريفيزيا بزاف des classifications، مريفيزيا بزاف des cours هكا ونعاودهم rapidement، دايره قدام dossier clinique يبقى قدام كنت نضت عليه rapidement في هذاك النهار. Imaginez par exemple مثلا gastro تروحوا ديروا cancer تاع l'estomac surtout بال méthode اللي عطيتها لكم، et puis تزيدوا تعاودوا les cours vraiment، والنهار طويل ربي يبارك ويزيد يعطيكم ربي البركه، راكم راح تمشيو ان شاء الله. و surtout في les par exemple مثلا les parasites، مثلا اليوم ديروا par exemple les protozoaires، ديروا لهم les questions، vraiment راكم راح تمشيو ب un travail très dur، راكم راح تمشيو. Donc هذا برك exemple على ال programme اللي تقدروا تتبعوه، تقدروا تعمروهم كامل هكا كيما تحبوا كيما تحبوا. شتو اني قلت لكم برك انا système unitaire نعطيكم نصيحه انكم تبكروا لهم كل يوم ساعه ساعتين ainsi de suite، même système unitaire تاع troisième année. كش مره راني نحكي عليه في les stories تاع انستا ولا باه نقول لكم ما تقراوش système unitaire تاع troisième année، parce que فيه sémio وفيه حوايج c'est pas facile تقراوه، بصح ديروا les questions تاعو، ديروا les questions تاعو، بكروا ديروا les questions تاعو وعاودوهم ولا وزيدوا ديروهم في ال groupe normal. Donc تقدروا هكا تعمروا ال programme تاعكم كل يوم كل يوم حتى تلحقوا le 16 اكتوبر. كي تلحقوا le 16 octobre، après le 16 اكتوبر شفتوا هنايا في septembre août normalement، ها هنايا سبتمبر اني درت لكم 30 jours برك او يبقى لكم jour هكاك شغل ما بغيتش نفزد ال plaque تاع ال programme. Et puis كي تلحقوا le 16 اكتوبر عندكم travail تاع la première couche normalement c'est bon ندارت، و bien sûr. اللي راهم جماعه ال deuxième couche راح تجيكم اسهل اسهل اسهل. انا راني نحكي هنايا على la première couche اللي راهم out مساكن. Les deuxième couche حاجيهم كاطو الخدمه هذه. Donc هنايا enfin على بالي راح يكونوا مساكن نساو، بصح quand même راح تجيكم plus facile par rapport لواحد راهو out خلاص. L'essentiel كي تلحقوا هنايا le 16 octobre, essayez, même si درتو retard تاع quelques jours ولا، شوفوا لحقتوا le 16 octobre, c'est bon، تبدا la révision finale ومن بعد تزيدوا كرييو سوايع تريكوبيريو فيهم هذاك ال retard اللي درتوه. Franchement ننصحكم تبداو من دوك. Le programme اني درته لكم يبدا من le 16، اني درته لكم يبدا من le 16، من demain. Essayez vraiment غدوه تبكروا تبداو ال programme. Je sais pas، بدلوه كيما تحبوا، بصح عمروا ال plaque تاعكم، احسبوا les modules وزعوهم على les jours ودبر راسكم. على بالكم واش راكم ديروا، على بالكم ال retard تاعكم، ما تبقاوش تمشيو في الزهر. Et puis après ما تكملوا اكتوبر هذه، هنا تدخل révision finale. هنايا اني presque اني قلت لكم، اني عطيتكم la méthode presque تشبه شويه la révision finale. Et puis ان شاء الله après l'examen تاعي، parce que c'est impossible avant l'examen نزيد ندير لكم meet كيما هكا، parce que راح نفوت même انا في اكتوبر l'examen تاعي. Après l'examen تاعي ان شاء الله ندير لكم، sinon avant اذا لحقت ان شاء الله، دعيو لي نكون مكمله les cours تاعي. اذا لحقت ان شاء الله نديره لكم avant خلاص، شغل في اكتوبر، في ال début تاع اكتوبر، قبل la fin. Sinon شويه راح نكون شغل حنايا من le 15 حتى le 26, le 27 à peu près نفوتو l'examen. Après l'examen ندير لكم la révision finale تاع كيف راح تكون، شغل des conseils تاع des révisions finales. معناها دوك شوفوا راكم عندكم في la première couche وراكم عندكم le temps تاع ال révision finale كيفكم كيف ناس اخرين. صدقوني، غير صدقوني، c'est faisable. شتو دوك لو كان تحكموا dossier clinique, puis تروحوا ديروا les questions تاعو، puis ديروا les questions، تروحوا تطلعوا على cours une heure, c'est bon. شتو les idées اللي راح يكونوا في راسكم خير من واحد دار première couche و deuxième couche وقرا ال cours مسكين وظل معاه و peut-être تفرج les vidéos et puis يقولوا له TDM ولا IRM، خلاص تخلط له. وانتوما ب des dossiers cliniques ça y est قدرتوا تميموريزيو l'examen وشي هو. Et puis راح نعطيكم des conseils، فهمتوني؟ ساعه في ال programme à peu près. كش ما بغيتو des questions في ال programme تاع قولوا لي دوك في ال programme باه نبدا نعطيكم les conseils et puis c'est bon ال programme. S'il vous plaît, حبيت نسقسيك une question. Oui. صراحة نسقسيك، par exemple كش ما درنا par exemple des modules من قبل، soit biologie ولا clinique, est-ce que de préférence نعاودوهم دركا؟ Parce que déjà حسيت روحي بلي c'est bon نسيتهم و عاودوا. نخليهم حتى لاكتوبر. هاي شوفي شوفي، شتي دوك شوفي، انا ننصحك par exemple انتيا مثلا، شوفي عندك bien sûr بداي مثلا دوك في juillet، بداي ديري les modules اللي ما قريتيهمش من قبل يا خي، بداي ديري les modules اللي ما قريتيهمش et puis زيدي كتبيهم. Par exemple درتي parasito, c'est bon، ديريها في ال programme اذا نسيتيها بزاف، parce que صدقوني اللي قراو بكري راهم مساكن ينساو، يعني راهم ينساو. يعني نحكي مع الناس اللي راهم تبان لهم ما بداوش، ça y est، الناس اللي قراو بكري راهم ينساوهم، على بالهم برواحهم باللي ça y est لو كان يجيهم شتي انا اللي قريت بصح نسيت دوكا QCM, on dirait jamais قريت هذاك ال module. ها donc شوفي justement، معناها شوفوا هذوك جماعه 5 mois، انا personnellement دوك نعطيها لكم في les conseils. انا كنت موتيفي روحي بال retard تاعي، c'est que الناس مساكن نساو، انا هذا وين حنقرا، هذا وين حنشفى. شتو نتوما دوك عندكم القلب parce que ما ماكم قاريين والو انكم تزيدوا تقراو. هما راهم يديبريميو parce que الحاجه اللي يروحوا لها يلقاو روحهم نساو. و la majorité اللي ماهمش كلاسيو في ال résidanat، علاه؟ Parce que يلقاو روحهم نساو وما يعرفوش كيفاه شغل اللي يخدموا dur هكا، تبان لهم خلاص طفرت نسينا كلش. Eh ben ال résidanat هو le travail تاع les mois الاخرين. شتو تحشيو راسكم هكا اليامات الاخرين وتروحوا تفرغوهم. Le travail تاع ال début d'année, c'est juste pour faciliter les mois الاخرين، c'est pas pour réussir ال résidanat. شتو les mois الاولين juste باه تسهلوا. واحد قرا لي شهور الاخرين الاولين، alors دوكا تلقاو عنده ال source تاعو، عنده par exemple على بالو méthode de travail à peu près et tout. بصح sinon في شغل في les informations اللي في راسهم راكم كيف كيف، zéro information. باه موتيفيكم راكم للزوج vides donc. كاين اللي سقسات قالت كيف نحطوا. نكملوا برك ال programme ونكمل ال conseil. على بالي les questions راح يكونوا بزاف et puis ديروا les questions كيما تحبوا. شوفوا نكمل برك les conseils. Et puis ديروا les questions كيما تحبوا. Donc les conseils وشي هما؟ Les conseils وشي هما؟ Pardon. Les conseils اول حاجه في 5 mois هادو évitez les réseaux sociaux, évitez les réseaux sociaux. هذاك le temps اللي راكم تبدلوا فيه في فيسبوك في الانستا وفي اليوتيوب ça y est دوك شغل هذوك les heures راهم des cours. شتو هذوك les heures راهم des cours يتقراو. شتو les mauvaises habitudes كامل تاعكم نحيوهم. Les réseaux sociaux à éliminer في les 5 mois هادو. ان شاء الله كي تكملوا راكم تشبعوهم. De préférence, par exemple انا franchement l'année passée, pardon, درت un compte spécial تاع préparation résidanat. علاه؟ Parce que عندي les amis بزاف يلحقوني les messages وهذا ça me perturbe à chaque fois. Par exemple هذوك les publications في انستغرام ثاني يخرجوا لي كلش ما نشتيش انا هاد الحوايج يخليوني out. Donc درت compte spécial كانوا فيه معايا غير اللي نخدم معاهم في ال groupe parce que حنا كنا نبارطاجيو le lien sur groupe ماسنجر. Donc كانوا معايا غير اللي نخدموا فيه ال groupe. En plus de ça, parce que كاين شغل ما فيهش بزاف في الاخر كنت نخدم مع ال binôme تاعي groupe هكا نكري des groupes, par exemple histo نحطو فيها les remarques تاع groupe immuno نحطو فيها remarques كامل تاع immuno. Par exemple عندي source نبارطاجيو لها باه هي كي تحب تحوس تلقاها facilement. انا هكا شتو هذاك ال compte تاعي كان vraiment juste pour préparation résidanat. De préférence ديروا هكا ننصحكم ما تهضروش الوقت مع les réseaux sociaux. ديروا groupe يكون فيه غير تشوفوا غير فيهم les questions باه تخلعوا وتروحوا تقراو. Donc deuxième des choses, les gens négatifs, parce que هذا هنايا دوك وين يبداو يبانوا les gens négatifs. اول حاجه كيفاه تعرفوا les gens négatifs اللي راح يديبريميوكم راح يزيدوا عليكم الموا الاخرين هادو؟ ماشي اي واحد يجي يسقسيك مسكين ما كاش يجي يسقسيك على source ça y est ام يحطو فيا ام تسقسيك وسني وتبان هاني قريت وتبان لها هي الضلطانو. ماهمش هذوما les gens négatifs. Faut différencier. Les gens négatifs هما vraiment راكم تحسوا لهم وقريت بعثت message صباح عشيت من الحد هكا. انا ما نشتيش le genre هذا تاع الناس, franchement ما نشتيش. وتجي تقول كي هذيك باينه قرات تعس في الناس مش لاتيا بروحها. انا العباد هذوك ما نشتيهمش franchement. الفيسبوك على جالتهم malgré انا je partage justement باش نقول لكم الحاجه هذه معناها مش واحد يجي كيقصدك ما تردوش. انا franchement les sources تاعي اللي قريت منهم résidanat وديت بهم هذا ال classement, franchement والله العظيم la majorité شتو les gens اللي جاو سقساوني كامل pendant ال préparation ال binôme تاعي واللي سقساوني كامل على les sources نفس les sources قاريين كامل من المنصه قاريين كامل من هاد الحوايج في ال clinique كامل في les mêmes sources. معناها مش معناها كي نقول لكم les gens négatifs معناها اللي يجي تقفل عليه الباب. Non, قصدني في source انا قريت ORL, oui مناصر عجبني نعطيلو ORL. قصدني فيه حاجه ما عجبتنيش انا هذيك ما عجبتنيش بصح الاخرى عجبتني خير وما توليت لهاش normal. هذه اسمها تزيد البركه في العلم تاعك ما اسمهاش ça y est ماهيش la source مش l'information هذيك اللي راح تنجحكم. اي البصيره او الرزق من عند ربي. اذا انت ما تشبع على واحد كيف راح يفتحوا ربي عليك؟ Donc قصدك واحد ما تردوش. بصح les gens négatifs évitez. Je sais pas كيفاه تفهموني في الحاجه هذه بصح vraiment c'est important ما تردوش واحد قصدك يطلبك في source وهو مسكين ما لقاش وانت عندك وتقتل عليه تجيك وما تفهم فيها والو. هاني قلت لكم قصدكم واحد عندكم الحاجه هذيك بارطاجيوها. Les gens négatifs évitez هم. Les gens اللي يعسوكم وشوفوا كاين اخرين des amis normal مالفين تقراو معاهم يجي يقول لك par exemple وين لاحق علاه parce que بغا يشوف à peu près هو وين راهو هذاك معليش. بصح انا قلت لكم كانوا عباد jamais كانت ما عندكمش contact معاهم et puis ça y est او دوك كل يوم تلقى message وين لحقتي وال question هذه كيفاه جاوبتيها وجاوبي لي هنا. Alors là اذا بعثوا ال question جاوبتها خلات eh ben انا ما نشتيش les gens هادو يزيدوا عليا. Eh ben كنت نيفيتي les réseaux sociaux. D'ailleurs فيسبوك تاعي ما كنتش حليتو les 2 mois الاخرين كامل على جالت هاد les gens. Donc troisième des choses les ناس toujours يديروا فيها هي شغل même chose, la compétition avec les gens. شتو هذه اكثر حاجه تغلطوا فيها. اكثر حاجه تغلطوا فيها هي تبان لكم باللي résidanat راهي compétition مع الناس. ماهيش résidanat مش compétition مع الناس. Résidanat compétition مع رواحكم. شتو كي تخدموا مع رواحكم تخدموا بالطريقه الصحيحه تديو 20 واحد لا راح ينحيوها لكم. شكون اللي راح ينحيكم ال classement الاول؟ اذا نتوما ما قريتوش قريتو بقيتو تلبزوا تديو 10, c'est normal راح يفوتوكم الناس كامل هاكو. Donc résidanat ماهيش compétition avec الناس، مش تبقاو تعسوا هذاك قرا هذاك ما قراش. انتو برواحكم قراو رواحكم، افهموا رواحكم، تديو ال classement هذاك المليح، واحد لا راح يفوتكم. من الاخر قراو رواحكم، ما تعسوش الناس، قراو ان شاء الله كلش، طبقوا كلش، ربي يهنيهم. انا دوك ن progresser، انا franchement والله كي بديت مع ال groupe تاعي ما شاء الله عليهم، كانوا خير مني vraiment، فايتيني vraiment في le niveau، صح top. بصح انا ما بقيتش نعسهم، بقيت نخدم على روحي. انا ناقصه هكا، ناقصه هكا، ناقصه هكا، ناقصه هكا، كل حاجة شفت روحي ناقصه وهما ربي يبارك نستفيد منهم، هذه نستفيد وصح، بصح ما نعسهمش، نمشي مع روحي واش خصني نزيد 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 حتى نوصل. تبقاو تعسوا الناس ما تلحقوش. Deuxième, quatrième conseil, كانوا deux catégories des gens، surtout اللي عندهم ما عندهمش confiance في رواحهم، surtout الناس اللي فوتوا وعاودوا مساكن، ولا تلقاو اخرين شغل ناس اخرين قلال هكا تلقاو عندهم confiance بزاف في رواحهم. Je sais pas، انايا اللي عنده confiance بزاف في روحه résidanat chapeau، صح. بصح surtout اللي ما عندهمش confiance في روحهم parce que عاودوا ولا شغل عندهم des antécédents تاع des échecs، eh ben واش نقول لهم؟ شوفوا، ما تبقاوش هكا تاع انا ما نقدرش ولا انا نقدر بزاف. من الاخر رانا كامل نقدروا اذا خدمنا، هذه هي la règle، نقدروا اذا خدمنا. معناها قراو les capacités تاعكم، انت ما تقدريش عليها ما تقدريش. انا personnellement les dossiers cliniques في externat تاعي، منين يجيبوا لنا sujet فيه dossier clinique كنت نعميه، ما كنتش نخدم طول فيه، كنت toujours jamais خدمت dossier clinique في l'externat. Et puis la meilleure note في ال cursus تاعي، في la note تاع résidanat ديتها في les dossiers cliniques، ديت فيهم 17 برك. علاه؟ خدمت روحي في الحاجة هذيك، خدمت روحي، ما بقيتش انا ما عنديش، انا ما نعرفش les dossiers، non، خدمت على روحي. Donc عرفوا les points faibles تاعكم. ما عنديش mémoire مليحه، ما نستسلمش، نحوس على les méthodes تاع ن développer ال mémoire تاعي. مانيش مليحة في les dossiers cliniques، ما نستسلمش. شغل اي حاجه، ما نقدرش نوض بكري، ما نستسلمش. اي حاجة راكم faibles فيها اخدموا عليها، اخدموا على رواحكم، ما تعسوش الناس، ما تعسوش هذاك ينوض بكري وهذاك ال mémoire تاعو ربي بارك. انت عارفين ال problème تاعك و traiter، هذا هو اللي حيخليكم توصلوا. شتو كل ما تحسنوا روحكم في حاجه، شغل t'investis، شغل développer رواحكم vraiment، فما اللي راح تلحقوا. وثاني قلت لكم كانوا عباد je sais pas عندهم des antécédents تاع ال cursus تاعهم مليح، طاي تبان لهم ال classement تاعهم واجد. Non, pas du tout، كاينين بزاف عباد، انا بكري la majorité تاع الناس اللي نعرفهم اللي كانوا vraiment يشوكيوني في ال classement كان ال cursus تاعهم هابط، parce que كانوا يديروا القلب. وكانوا بزاف عباد نعرفوهم ال cursus تاعهم كانوا الاولين، يبان بعد في ال classement يجيو طول مش ملاح. ماهيش طول قاعدة انك دير في confiance في روحك parce que عندك cursus مليح. Résidanat c'est autre chose، résidanat teste mémoire à long terme. L'externat كنا نسكانيو les polys ولا des contrôles معاودين نفرغوهم، ومن بعد تبان لكم باللي راكم ملاح ولا راكم ناقصين. Non، ماهيش critère. تخدموا دوك تعرفوا كيفاه تخدموا راح تلحقوا. Franchement ال cursus ne reflète jamais votre niveau. من الاخر le fait que نجحنا كامل في ال bac c'est bon. Donc ثاني les fautes اللي يديروها اخرين، يتموتيفاو بزاف ولا je sais pas شغل ساعات نسهر نسهر نسهر، من بعد نبكر، بقاو لي 5 شهور ça y est خلات، je sais pas. Eh ben شوفوا هذا ال programme هذاك اللي كنت نعته لكم، قولوا لي برك كيفاه يتحقق هذا ال programme وتقدروا تشوفوا على les informations à long terme ب une mémoire، une tête très fatiguée، ب le cerveau تاعكم très fatigué وتعبان. ما تشوفوش ما بقاوش فطرتوا البارح، alors لا تشفاو عليهم نهار résidanat. لازم تكونوا شبعتوا رقادكم، لازم رقادكم تكونوا normal. مش نقول لكم تصبحوا وتعميوها، بصح لازم تكونوا vraiment كي تنوضوا تلقاو رواحكم تقدروا تركزوا، شتو تركزوا مليح. انا franchement عليها كنت نوض على 9، parce que نهار c'est vrai مع ال stress parfois كنت شغل نقدر نوض بكري tellement stress، بصح في ال début كنت شغل tellement كي نوض شوية بكري ça y est نجيبها نهار كامل وانا نعسانه، ما كانتش efficace pour moi. Eh ben كنت je préfère نوض على 9 ونبدا à peu près نفطر 10 نبدا، ولا اني نوض بكري ونجيبها نهار كامل وانا نعسانه مش قادرة نركز. Donc surtout رقادكم ما تلعبوش فيه، ارقدوا قد ما تحتاجوا سوايع. ثاني pour les gens اللي يخدموا. Je sais pas si شوفوا, c'est un peu difficile بصح c'est pas impossible. انا ماهيش مستحيله انكم تحققوا الحاجه هذه. Toujours essayez تشوفوا الحوايج positifs عندكم. Par exemple, انايا واحد يخدم ونقول له انت راك عندك expérience قادر تجي cas clinique من malade انت شفتو انت عندك expérience. حنا parce que حنا la majorité غير des informations في راسنا، نتوما عندكم l'expérience اكثر. Essayez t'adapter ال situation تاعكم. انايا personnellement كنت par exemple نخدم 9 نحبس bien sûr avec ندير sieste ندير par exemple العشيه repos كلش. نتوما تقدروا تنوضوا الصباح اكثر، تقدروا تزيدوا تسهروا شويه. راح تتعبوا bien sûr، راح تكون تتعبوا فيها، ماهيش ساهله. Par exemple, ال week-end تزيدوا profiter le maximum. L'essentiel شتو راح تتعبوا، راح تكون شغل ديروا programme adapté على les heures تاعكم. Par exemple, chronomètre، واحد عنده الوقت cours طويل يديروا في 3 سوايع، cours يحتاجوا 3 سوايع، نتوما لازم تكونوا قافزين وديروا في ساعتين. اخدموا على le temps، اخدموا على le temps و adaptez la situation تاعكم. شغل ما تفشلوش، شغل ما تفشلوش وانتم ديروا حاجه تجيكم سهله انكم تخدموها. مثلا حاجه صاي des schémas هكا راهم في راسك وجدتوهم خلاص باه ديروهم، كي تكونوا في الخدمه ديروهم rapidement، ديروا des rappels rapidement، ديروا des questions rapidement, je sais pas. L'essentiel, essayez t'adapter ال situation تاعكم parce que vraiment c'est pas impossible، تقدروا ديروها. Donc c'est ça، هادو هما les conseils وهذه هي la présentation, c'est bon. ان شاء الله كش ما قدرت نتفكر حاجه ولا à chaque fois نحط لكم في الانفا. Oui. Vous كيفاش كنتو ديروا مع les actualités تاع les sujets في Alger alors que كنتو loin de faculté? C'est quoi? Les actualités تاع les sujets كيما les sujets d'externat ولا كيفاش كنتو توصلوا لهم وانتم بعاد؟ Les sujets d'externat كانوا يحطوا des drives. Franchement, drive هذاك la première fois كان لقاه واحد معانا مرغمي الزهراء وعنده حتى هو page مال كيدير les conseils et tout، هو عطانا ال drive هذاك تاع les sujets et puis même le drive تاع السنه كنا لقيناه وجاوبنا منه وجاونا des questions répétées et tout. Le problème, c'est que ساعات ينحيو هذاك l'autorisation في le drive هذاك. هذوك الايام demandات وحده مني ما لقيتوش، لقيتو c'est bon بصح حوسو, je sais pas comment. انا ثاني نحوس دوك نحوس معاكم، اذا لقيتو راح نpartagيوهم لكم. كانوا اخرين يديروا des drives ويpartagيو فيهم les sujets كامل، les sujets كامل تلقاوهم فيهم, c'est sûr تلقاو les sujets. اي sujet يخرج راح تلقاو، les sujets اللي ما يخرجوش bien sûr. بعديها لازمكم بعدا نحطو في التليجرام. Très bien. Sinon ثاني تقدروا شتو les groupes. انا كنت في les groupes ثاني تاع هذوك تاع l'externat تاعهم، كنت يعني قدم صاي ما يسمحوش بصح تاع السما تقدروا كي تكونوا فيهم مثلا ساعات اخرين يحطوا les sujets، يحطوا des corrigés types proposés. L'essentiel لازم انا عليها قلت لكم les réseaux sociaux راهم bénéfiques في الحوايج هادو. انا ما كنتش نقدر نخدم بلا les réseaux sociaux parce que اصلا les drives اللي كنت نخدم بهم كانوا في la page هذيك تاع بي الدكتور، donc كنت لازم نخدم بفيسبوك بصح نحيت الفيسبوك الاخر. L'essentiel, les drives تلقاوهم، essayez برك تحوسوا عليهم راكم تلقاوهم. هاي قالت لك الطبيبه déjà راني عندي واحد. طبيبة كاين هذاك la chaîne تاع ديزر مود. ها. ثاني يحط toujours l'actualité, soit les samedis pédagogiques, soit les drives d'externat, soit Très bien. Docteur. Oui. هو التليجرام بدا ثاني نزيد نpartagيه. Très bien. حبيت نسقسيك على les unités. ها. Pour les unités que vous voulez dire par exemple نقراو histo, anato, physio ولا وحده فيهم في هذيك la matinée, parce que une heure, est-ce que كنت نقرا، شوفي كنت نقرا même une partie برك. شتي par exemple مثلا ديري 3 jours successifs تاع système immunitaire, cardio par exemple، ديري même pas، شوف ديري limitez روحك بالوقت، limitez روحك عندك maximum 2 heures, maximum 2 heures. معناها ال maximum 2 heures قريتي حاجه difficile، قريتي par exemple, je sais pas, histologie تاع neuro, même pas قدرتي تفهمي vraiment وتهزي هذيك شغل par exemple تاع les organes sensoriels ولا قدرتي juste تهزي هذوك les organes واحد فيهم برك les questions تاعهم, c'est bon. معليش مازال les jours، مازال les jours, à chaque. تزيدي تزيدي ومن بعد في ال révision finale راح تزيدي تكمليهم. Par exemple نهار مثلا histologie تاع histologie cardiaque، قدرتي في les 2 heures هادو قدرتي تكملي l'histologie cardiaque ب les questions تاعها، c'est mieux. Donc شغل vraiment c'est شغل limiter روحك بالوقت مش parce que les systèmes immunitaires هذوك اذا عطيتيهم l'occasion تقعدي معاهم شهر ما تكمليهمش. Limiter روحك بالوقت تكمليهم. Oui, voilà, merci. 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 Oui. Bonsoir, docteur. Oui, oui. Les questions اللي دايرهم قبل le cours. ومن بعد تعاودي les mêmes questions. في la fin, oui, تقدري تعاودي les mêmes questions. كنت نمسح انايا في la fin les questions اللي لقيت روحي درتهم، مسحت نمسحهم parce que كنت نجاوب بال crayon برك ونجاوب ولا bien sûr c'est à moi. شوفي في la fin, la répétition, c'est obligatoire parce que لو كان ما تعاوديش كي تنساي. Donc pour mémoriser et puis pour vraiment confirmer et confirmer très bien بلي راكي الحاجه هذيك شتيها جديده ورحت فهمتي شغل ما كاينش راح ديري des questions جدد. ام هذوك هما بداو من العوام وطلعوا بداو par exemple, de préférence بداو بالعام تاع السنه تروحوا العام اللي فات، فهمتوني وين لحقتوا لحقتوا. Par exemple ال clinique surtout تاع السنه لازم كامل ديروهم. D'accord, merci. Bah, s'il vous plaît. كي كنت تخدموا est-ce que كنتو ديروا genre ال module aléatoire ولا كنتو عندكم هكا des modules تبعوهم باش تفوتوا l'autre module? شوفوا حنا كنا نخدموا par exemple انا دايره programme par exemple نقول لهم انا شغل كنا مش par semaine، حنا كنا 5 كل خطره واحد فيك module وبغى يقرا. نعم برك الميكرو تاعك ما تصوتو يتعاود مانيش نسمعو مليح. نخدم الميكرو عليها تعاود تعاود حبسي ابتسام جدا زيد تسمعيني. Donc شوفي طبيبه قلت لك حنايا كنا ندير كل مره يخير واحد module. مثلا انا بغيت نخدم cardio المره هذه نخير cardio et puis نهار séance تاع ال cardio normal نجاوبو، مش انا اللي راح نجاوب لهم على les questions ولا toujours عندنا ال collègue تاعنا الزهري شغل هو يدير les questions et tout وحنايا نحاولوا نجاوبو. Toujours c'est la même méthode. ديروا un sujet complet قصدي ديروا tout cours ولا sujet? شوفي sujet يديروا sujet d'externe علاه تدوروا les idées كامل. Sujet d'externe راح تدوروا على les idées كامل، شفتوا les idées كامل. Par exemple جابوكم على l'IDM دوروا على l'IDM les idées دوروا على بزاف des idées. Imaginez درتو sujet، شوفوا imaginez قريتي وحدك et puis في هاد 5 mois قدرتو ديروا والو un mois par exemple 3 séances cardio ولا 2 séances اللي درتوها فيها الفايده، شتو برك فما راح تكوني عاودتي هذوك les idées اللي راهم يجيبوا عليهم، فهمتوني كيفاه؟ Même les maladies هذوك اللي vraiment حنا ما نشوفوش عليهم راح تعاوديهم. ما une seule semaine وديري فيها plusieurs modules هكا؟ Non, في ال séance عندنا فرد module، عندنا فرد par exemple cardio. Même مثلا cardio ما كملناهش اليوم، غدوه هذيك كي نكملو normal. Par exemple كملنا بكري نزيدو شويه dossier clinique تاع siamois ولا تاع هذاك تاع France de préférence ثاني تزيدو منها. Donc كنا نكملو et puis par exemple ال cardio ال sujet هذاك احتاج لنا 2 jours، احتاج لنا في النهار c'est bon تهنينا منه. اذا 2 jours نزيدو نديرو له deuxième jour تاعو et puis كملناه نروحو par exemple ال module après اللي خيرو ما علاباليش انا خيراتو صاحبتي ودنا نزيدو نديرو par exemple enfin حنا كنا سته، كنا ثلاثه يخيرو biologique، ثلاثه يخيرو chirurgical، هكا كنا نديرو. Parce que حنا genre عندنا un groupe وشنو par exemple نقولو par exemple عندنا immuno chaque jour عندنا مثلا نقراو 4 ولا 5 cours نحلو غير على les cours هذوك. Non, non, c'est pas. حتى ça prend du temps طولنا بزاف في les modules. شوفي c'est pas efficace. شوفي انا هذه parmi les fautes اللي يطيحوا فيها بزاف، شتي les fautes. شوفوا انايا personnellement l'immuno كي درتها في ال début كنت درت منها des cours في ال début. Et puis كي كنت راح نكمل les cours حليت هذاك ال source تاع les questions تاعي، لقيت روحي مجاوبتهم في ال début، كاع عندي des mois طول مدايرتهم. حليت ال source هذيك تاعي باه نجاوب، مانيش شافي اصلا باللي هذاك ال titre شتو قريتو من قبل، ما شفيتش. راكم هذه اللي راح تطيحوا فيها à chaque fois، انك تكوني تجاوبي بعد ما قريتي les sujets. هذه هي la faute تاع la majorité تاع les candidats، يقراو ويديروا les questions، يقراو ويديروا les questions، يقراو ويديروا les questions، راسهم تعود انه ما يجاوبش الا اذا حاجه جهدو وين شافها la maximum de 2 jours منين شافها، وهذه c'est faux. شوفي، حنايا انا تعودت اني نروح sciences، par exemple عندي sciences immuno ولا sciences microbio، وانا مانيش قريتها خلاص، مازال ما قريتهاش، وبصح خيرتها صاحبتي وانا كنت 3 ايام مع module واحد اخر، ندخل فيها normal، نهز notebook، مازال ما قريتهاش، معناها même pas source ما عنديش باه نسويفي معاها، نهز notebook نكتب les notes هذوك، كش ما داروا retard remarques نهزهم، et puis كي نلحق نقراها هزيت les notes تاعي هذوك، كاتبه sujet microbio par exemple 2021 تاع ما على je sais pas la date، telle date ولا، et puis نقرا، نقدر نجاوب، نهز les remarques تاعي هذوك ونريكوبيري هذوك les sciences اللي vraiment ما كنتش قاريه les modules باه نهز فيهم مليح. بصح انك تبقاي à chaque fois تقراي ديري les questions، تقراي ديري les questions، c'est pas efficace. دوك لو كان ترجعوا les questions اللي درتوهم au début راح تلقاو روحكم نسيتو. تعودوا انكم تجاوبوا بلا ما كم قاريين، تجاوبوا بلا ما كم قاريين. نهار résidanat ما كمش راح تخافوا، راكم ça y est والفتوا. طبيب، la source تاع la France اللي قلتينا عليه؟ C'est quoi؟ طبيبة، la source. تيليجرام. معليش، حبسوا حبسوا برك، كل واحد يهضر كل مرة واحد. رميسة، واش راكي تقولي؟ الطبيب، عطينا la source تاع les cas cliniques تاع فرونس اللي قلتي لنا عليه. Oui, donc les déjà بصح هو هذا وين normal. D'accord, merci beaucoup طبيب. كاين question في النت اللي معنا، وحده قالت لك كيف تدخلوا، كان بالك تلوحينا في les groupes، وقالت لك le nombre des groupes de préparation. شوفوا. شوفوا، à chaque fois راني ندير des stories sur Insta، كل ما يكون عندي وقت راني ندير des stories sur Insta. اللي يبعثوا لي الاولين ويصلحوا لي les cursus تاعهم et tout، ندير لهم groupe، ندير معاهم appel le jour même، et puis يوليو يخدموا وحدهم. تبعوني sur Insta، à chaque fois نحط لكم، ندير لكم شغل كي تصلح لي يعني نحط لكم، ندير لكم ال groupe هذاك يا بعد. وقالت لك لازم le nombre des étudiants في ال groupe. راني ندير 5 5. وحده قالت لك concernant les samedis pédagogiques نديرو معاهم. شوفوا، ديروهم. انايا pour moi اخي، حنا العام اللي فات بداو يديروا لنا شغل شتو نهار ديروا ال module تاعك وداروا لكم samedi pédagogique في ال module هذوك، ديروهم les jours هذوك، ديروهم في ال programme هذاك يا بعد اللي درتو لكم. علاه؟ Parce que شتو العام اللي فات حنا بداونا يديروا لنا خي يديروا لنا هكا شويه système digestif، داروا لنا des séances على les pathos، وداروا لنا l'essentiel، داروا لنا شويه هكا des séances normal. شتو كنا في les jours الاخرين، مش même pas le mois الاخر، les jours الاخرين، et j'ai insisté parce que je peux pas risquer انه حاجه جابوها واسيستوها الناس كامل، donc la chance انه شغل الناس بزاف يجيبوها صحيحه وانا نراطيها، فهمتوني؟ هذا vraiment va retentir على ال classement تاعي. Et ben j'ai insisté normal. اسييو تاسيستيو، je sais pas، même si ما اسيستيوش من بعد اسيستيو واكسيليريو الفيديو ولا دو solution. Essentiel اسييو تاسيستيو، ما تراطيوهمش الحوايج كيما هكا. برك ايفيتيو. شوفوا، نعطيكم conseil، اسييو، je sais pas، mais يديروا لكم في les questions ولا mais يديروا لكم في les cours. اذا les cours c'est pas vraiment intéressant، اسييو ديروا اذا surtout كانوا des questions، ولا اذا des cours، je sais pas، ضربوا طلع على les diapos، c'est pas vraiment intéressant تهزوا ال détail هذاك كامل، من بعد ما يجي قادر ما يجيبوش، يديروا لكم cours فيه 2 heures ولا من بعد ما يجيبوش، je sais pas. وحده قالت كذا تقدري تعاودي لنا comment apprendre à raisonner في les dossiers cliniques. قلت لكم شوفوا هاد الحاجه تعلموها من les dossiers cliniques تاع la France. كنت قريت، انا قلت لكم، عطيتكم des exemples تاع كيفاه le spectre هذاك تاع ال traitement تاعكم ما يوليش juste واش كاين في ال polycopié-collé، parce que les poly ماهمش راح يصوفيكم. شتو ال KB ماهوش راح يصوفيك من النهار هذاك، non. شتو vraiment c'est le raisonnement اللي راح تهزو بهذوك les sources تاع par exemple تخمو في l'anato، تخمو في ال physio، je sais pas، c'est pas facile à expliquer. يعني قلت لكم c'est pas facile à expliquer، بصح شتو à chaque fois ما على باليش انا مثلا يقول لكم une masse مثلا sous une masse cervicale هكا، وانتم قريتوها غير في tel ولا tel diagnostic، et puis يعطيك بزاف diagnostics، وانت تخمم باللي l'anatomie تاعك هذوك الحوايج كامل كانوا في ال région هذيك يبغى يصلحوا. علاه؟ parce que خممت باللي l'anato par exemple parotide قادر تهبط مثلا هكا، مثلا حاجه hématologique، حاجه حوايج هادو ما كانش cours par exemple exactement يدير لك باللي ال parotide تكون هنا، هذه ما كانش vraiment cours، بصح انت خممت ب l'anato par exemple. هذا exemple على un raisonnement. Par exemple يعطيك يقول لك la radio لقات حاجه calcifiée au niveau par exemple pelvien، في la région pelvienne، et ben مثلا حاجه calcifiée، يقول لك c'est quoi les diagnostics suspectés؟ تقولوا، جاوبوا غير lithiase. علاه lithiase؟ Par يقول par exemple قادر tumeur calcifiée، قادر je sais pas، قادر هذيك واش اسمها، قادر appendicite. شتو شغل vraiment le spectre تاعكم تخليوه large، تتخيلوا مع l'anatomie، مع كيما قلت لكم l'exemple تاع العام اللي فات تاع ال diplopie هذيك، كيفاه binoculaire، monoculaire، comparez les pathologies هذوك كامل يشبهوا بعضهم، يديروا لك atteinte في le cerveau، تكون l'atteinte في les deux yeux، alors que myosite ولا je sais pas هذيك ال maladie راهي طايحه غير في فردعين، donc c'est sûr ديرها لك monoculaire. C'est ça le raisonnement. C'est difficile donc اني نسمح شغل نشرح لك كيفاه تهزيه، بصح le fait à chaque fois ديري dossier clinique et puis ديري les questions وتشوفي l'explication surtout تاع la France كيفاه هكا، نقول لك هذه قادره دير هك، قادره دير هك، انت تولي تخمي هكاك. Surtout حنا QCS راح تجيك très facile parce que قادر يجمع une association ولا élimination تقدري تلقايها، c'est ça. وحده قالت لك comment inscrire في ال Quizizz، والاخرى قالت لك في ال groupe تاعكم est-ce que كنتو تحلوا غير les sujets résidanat ولا même externat؟ وحده قالت في les sujets externat est-ce que نحلوا même les QROC ولا غير les questions QCM؟ شوف، ولا نسيت Quizizz، ما خدمتش به انا Quizizz ما خدمتش به franchement، malgré بزاف يشكروه وعجبني انا ال méthode de travail تاعو. في la fin كي شفت صاحبتي شغل كيف يدير لك les contrôles تاع l'externat ويقول لك شغل واش من عام وكلش، mais personnellement ما خدمتش به. خدمت ب Siamois، بصح خدمت بها les questions تاع résidanat parce que كان يكتب لك les dates ويدير لك l'explication مليحه. L'externat خدمت soit ب les drives دوك تاع l'externat اللي درتهم مع ال groupe تاعي، ولا حوايج شريت فيهم syllabus، la série تاع syllabus حتى هي معمره les fautes، les sources كامل معمرين les fautes. Je sais pas هذه حكايه les fautes، بصح شوفوا à chaque fois مع تخدموا في les groupes راح تولي الحاجه هذه tellement تكونوا vraiment متفقين و sûr باللي هذيك غلطه غلطه، ولا كي تكونوا vraiment انت ساعات انت تبلكي غلطه بصح هي مش غلطه، يجي واحد اخر في ال groupe يقول لك non، هاي l'explication. Donc الحاجه هذه راح vraiment تخليكم توليو à l'aise مع دوك les fautes اللي تلقاوهم. هذه pour Quizizz. Deuxième question، قالت لك تحل les questions d'externat ولا ال QROC. شوفوا كيما par exemple مثلا كيما ال cardio، كنا au début ما نلقاوش des questions QCM. كاين فرد واحد اللي داروه في عام تاع كورونا، et puis السنه ثاني زادو داروا واحد اخر، ال système هذاك اللي زادوه جديد، système unitaire ثاني، je sais pas كيفاه داروه، pneumo مع cardio. كنا حلينا حنايا بكري ما كانش يديروا هكاك، et ben كنا درنا شويه des questions، des sujets تاع QROC. Bien sûr بداو ب QCM، par exemple كيما infectieux بكري كانوا يديروها QROC، بصح دوكا كاينوا les sujets بزاف des QCM، حنا même pas ما قدرناش نحلوهم كامل. Donc هادي بداو تخدموا مع les QCM، كي vraiment تكونوا لحقتوا فيهم وكلش ديروا les QROC. زيدوا ال question الاخرى، نسيت. في ال groupe تاعكم est-ce que كنتو تحلوا غير les sujets résidanat ولا même sujets externat؟ Bien sûr, نبداو بال sujet d'externat, bien sûr, pour mémoriser les détails. لازم sujet d'externat pour mémoriser les détails. Les sujets تاع l'externat هما اللي يعاونوكم. كنا نديرو sujet d'externat et puis كي يلحقنا يكفينا الوقت كنا نديرو les sujets تاع résidanat، les questions. Pas tellement les questions de résidanat, كنا نديرو des dossiers تاع les résidanats, les cas cliniques و les dossiers. Pas vraiment les questions, parce que vraiment les questions مش حيخرجوا لكم بزاف كيما les Normalement درنا les questions، وحده بغاو les بغات les sources، قالت لك تاعك وين نلقاهم les sources اللي قريتي بهم، والاخرى قالت لك بزاف سقساو على le programme، كيفاه نحطوا les modules في le programme هذاك، parce que كيما وحده قالت لك l'éminence في 3 jours تكفي، وما فهموش كيفاه يريبارتيو les modules les 3 mois اللي بقاو. شوفوا، هذه حاجه subjective. شوفوا، لازم توليو نتوما تقدروا ديروا votre propre programme، ما تبعوش. شوفوا، par exemple انا مثلا يجيني واحد يقول لي traumato ساهله نديرها في 3 jours. انا شخصيا traumato عطيتها ليامات حتى ما شتاش وما قدرتش نهزها. Donc حاجه subjective، ça dépend واش تحتاجي. بصح فرد حاجه، انت عندك programme تاع tel jour وعندك les modules تاع tel jour، دبر راسك. حاجه شتي روحك ناقصه فيها، في la fin ما تقدريش تحلي les questions، ما كيش هزتها في راسك، discuter في ال groupe ما كيش قادره، donc تحتاجي encore des séances, c'est ça. شتو، ما تخليوش رواحكم واحد يقول لك انا ال cours هذاك لازم 6 سوايع. انا franchement cours كان يحتاج 2 ايام ندير له 2 ايام. Cours واحد يشوف فيه يحتاج 2 ايام، انا نديرو في 2 heures tellement قرياتو بكري مليح. C'est pas un critère. شوفوا، الحوايج هادو لازم تعلموا نتوما. نتيا شتي روحك ضعيفه في l'immuno، تحتاجي encore de temps، فرد حاجه، programme ك وزعي فيه الحوايج. Les programmes هذوك اللي درتهم لكم عمروهم باه ما مش تمشي هكا في الزهر، puis تلقاي روحك les jours خلصوك وما قضيتيش على حوايج اخرين. Par exemple مثلا gastro، نحي مثلا، essayez d'accélérer les jours وديري vraiment immuno راكي ناقصه فيها، ديري فيها. Par exemple endocrino مثلا، انايا hémato personnellement parce que راني كنت مليحه فيها، كنت par exemple نعطيها 2 jours برك مثلا. هكا راهي حاجه subjective، ما نقدرش نعمر لك انا programme. مشيو شغل واش راكم ترتاح.